انت في النهايه سمعه. انا اغلب الحاجات اللي عملتها في حياتي فشلت، يعني هو الموضوع مش كله نجاح. فركز على الارقام خالص، ركز انك تكريت فاليو. قدر يكسر سقف التوقعات ويبقى اول رائد اعمال عربي وافريقي يطرح شركه العاب الكترونيه في البورصه. على ما كملت 15 سنه كنت عملت الحمد لله اول $10,000 في حياتي. الحمد لله احنا نملك اكبر شركه او اقدم شركه اي سبورتس في اسكندنافيا. ضيفنا بيثبت كل يوم انك ممكن تعمل بيزنس عالمي وانت محافظ على هويتك وشخصيتك، وحول اللعب المال حلال واستثمار. ضيفنا هو مجدي شحاتة. النتوركينج يا جماعه مهم. لو هرجع اشتغل حاجه ومعيش خالص، انا هبدا باني اكون سيلز. ايه اللي بتدور عليه في رائد الاعمال قبل ما تحط معاه فلوس؟ انا عايز شخص يكون فشل قبل كده. ضيفنا النهارده في المال الحلال شخص شاف الالعاب والجيمنج فرصه حقيقيه وبزنس بمليارات. مش بس كده، ده قدر يكسر سقف التوقعات ويبقى اول رائد اعمال عربي وافريقي يطرح شركه العاب الكترونيه في البورصه. رحلته بدات من شغف بالتكنولوجيا ووصلت لكونه مستثمر ملائكي او انجل انفستر وعضو مجلس اداره بيساعد جيل كامل من رواد الاعمال انهم يكبروا ويطوروا في قصه الالعاب دي. ضيفنا بيثبت كل يوم انك ممكن تعمل بيزنس عالمي وانت محافظ على هويتك وشخصيتك، وحول اللعب المال حلال واستثمار. ضيفنا هو مجدي شحاتة. انا محمد ابو النجا نجاتي، وده بودكاست المال الحلال اللي نتكلم فيه عن كل حاجة ليها علاقة بالفلوس والاموال الحلال. هنسأل وندردش كل يوم ايه هو البيزنس وايه هي الادارة وازاي نقدر ان احنا نبني حاجة كويسة وحلال ونضيفة ونستفيد من خبرة ضيوفي في مجالات مختلفة. ازيك يا حاج مجدي؟ ازيك يا استاذ محمد؟ وعايشتي؟ الحمد لله. عامل ايه يا وانت حبيبي؟ كمان، ايه اخبارك؟ لازم نصور انا عشان نشوفك. انت دايما مسافر، يا انا مسافر، يا هو هناك يا انت هنا يا طيب ايه على رايك طول فيا كده. وانا بغني الاستاذ بهاء سلطان؟ انا شايف بقى تتفرغ للموضوع ده. كفايه استثمار لحد كده. انا شايف كده انا شايف كده برضه بجد، بس انا صوتي وحش وصوت بهاء سلطان جميل يعني. ده مين اللي قال كده؟ والله يعني اظن كده يعني. نعمل استفتاء. انا شايف كده الاوكتاف عنده ممتاز، هو بصراحه انا بحبه قوي يعني. طيب خليني كده ابدا كده واقول لك كده بسرعه يعني. السؤال الاولاني بتاعنا قبل ما نتكلم في الجيمنج والبورصه، ايه هو المال بالنسبه لمجدي شحاتة؟ والله المال بالنسبه لي هو ريسورس، يعني مورد زيه زي الوقت. لو افترضت ان حياتي جيم عشان انا راجل بتاع جيمنج برضه، فهتلاقيني بضرب امثله كتير لازم بكده. طبعا. الشيء بالشيء. بالظبط. فلا انا بشوف دايما ان هو ريسورس زيه زي الوقت، بل بالعكس طبعا الوقت اهم. ووجهة نظري دي او الطريقه اللي بتعامل بيها مع الفلوس بالمنطلق ده، بشوف ان هي بتساعدني قوي لما بكسب او لما بخسر. في الحالتين يعني ولا بطلع قوي ولا بنزل قوي. فلا انا دايما بتعامل من صغري بصراحه مع الفلوس على ان هي ريسورس معايا في الجيم، وبحاول اوبتمايز الفلوس اللي معايا على قد ما اقدر، الوقت اللي معايا على قد ما اقدر، شويه بقيه الحاجات اللي معايا. كأنك كاركتر يعني. بالظبط. زي بالظبط سونيك فعلا. كده، زي لم كوينات هو ده. فانا ماشي الم كوينات. تاخد الاميره بقى في ماريو وبتاع. يعني ان شاء الله بقى ناخد الاميره في الاخر. طب بمعدل كم مره في اليوم بتفكر في الفلوس او في المال؟ في المطلق هيبقى طول اليوم، لان يعني لو هنفكر فيها، انا كسي او شركه ليستد او شركه في البورصه، عضو مجلس اداره في مجموعه من الصناديق الاستثماريه. في النهايه اغلب الاسئله او اغلب الاجتماعات بتدور حوالين 3 مواضيع: يا اما هنعمل كوست اوبتمايزيشن، يا اما عايزين نقلل التكلفه شويتين، يا اما عايزين نماكسمايز البروفيت، عايزين نعظم من اللي داخل، او هنشوف هنعمل ايه عشان نعلي الشير هولدر فاليو، القيمه بتاعه الشركه. فاغلب القرارات، اغلب الاجتماعات، اغلب المواضيع دايره على الفلوس. فمن وجهه نظر الصناديق او حتى الشركه يعني طول الوقت. بس هتسالني على فلوسي انا الشخصيه، مره كل كوارتر انا عندي ميعاد ثابت. بعد ما الكوارتر بيتقفل وبنطلع الكوارتر ريبورت بتاع الشركه، بعمل لنفسي انا كمان واحد ببص فيه على استثماراتي، ايه طلع ايه نزل، في حاجه هنعيد توزيعها. ما اقدرش انا افتح ابص على اسعار الاسهم كل يوم، ولا لا هتتجنن. حاجه. فلا ده يعني الشخصي مره كل 3 شهور. فلوس الناس بقى دي كل يوم، طول اليوم.
طيب انا يمكن قريب منك شويه، بقالنا كتير وحافظك يعني، بس خلينا يعني نسأل سؤال كده، يعني عشان الناس تتعلم من الاول. ايه اول شغلانه اشتغلتها وقبضت كام وحسيت بايه؟ وانا عندي 12 سنه بعت اول كود خدت عليه فلوس. واو، ده سنه كام ده؟ آه تأدي صح؟ 2002. انا اصغر منك انت بسنتين. 88 انا 90. 90؟ انا 86. انا انت عجوز. 4 انا سنين عجوز. عجوز. اه. وفاكر ساعتها الراجل قال لي عايز كام. بس انت حضرت جم مجدي عبد الغني يعني؟ حضرت جم مجدي عبد الغني كان عندك سنه؟ بس آه الراجل ساعتها لما قال لي تاخد كام، انا ما كنتش مصدق. يعني انت هتدفع فلوس في الكلام اللي انا عملته ده؟ فقلت 100 جنيه، والراجل اداني 100 جنيه فعلا. وبقى دي كانت بداية اني اشوف ان اللي انا قاعد بعمله ده شيء ممكن يبقى عليه طلب والناس عايزاه. والحمد لله بفضل ربنا في خلال 3 سنين، يعني وانا عندي 15 سنة كنت عملت اول $10,000 في حياتي. وفاكرهم لان كنت بحط الفلوس في الدرج، يعني هوديها فين برضو. وماما لما شافت الفلوس في مرة، ايه ده انت بالنسبه لها فاتح دولاب، انت جبت الفلوس دي منين؟ دولاب سبايسي. في حد بيديك حاجة في المدرسة تديها لحد تاني ولا انت بتعمل؟ حاجه اصفره. لان $10,000 احنا بنتكلم من 20 سنة، يعني adjusted to inflation حوالي 18.5-19,000 دولار النهاردة. كان في حوالي $1,000,000. فكان رقم طبعا. كبير. ومن ساعتها بقى فتحت ما لقيت بطلتش. سكتك. بس اول وظيفة، يعني تقدر تقول اول وظيفة حقيقية او الوظيفة الوحيدة اللي اشتغلتها شوية وسبتها كانت ترو كولر. لما انا عرفتك، لما انت عرفتني وتعرفنا على بعض، كنت مسؤول عن الشرق الاوسط وشمال افريقيا في ترو كولر. فدي يعني تعتبر الناس اكيد عارفه ترو كولر، اللي هو لما حد يكلمك يتقال لك مين هو. دي شركة سويدي، يطلع احمر او ازرق وبتاع. بالظبط. وانا كنت عملت في رسالة الماجستير بتاعتي هناك في السويد حاجة مع ترو كولر، وكانت الحمد لله بفضل ربنا يعني كسرت الدنيا. فقالوا لي لا تعالى يعني امسك الشرق الاوسط شمال افريقيا فترة. انت لما كنت بتشتغل هناك ما كانتش معروفه يعني، انا حتى لما قابلتك كانت لسه بتطلع يعني. والله هو اللي حصل ساعتها ان وانا بعمل الماسترز، كنت بعمل الماسترز بتاعتي في الانتربرينور شيب والانوفيشن مانجمنت في السويد. فلما جينا نعمل الثيسز او المشروع التخرج في الاخر، فكان عندي فكره مجنونه شويه. يعني قلت للراجل رئيس القسم هناك والله I think I can mathematically prove انك لو اديت الفلوس للناس المشهوره على الفيسبوك هتعمل نتائج افضل ما تدي الفلوس للفيسبوك دايركتلي. و I think they call them influencers. ايه يا عم الانفلونسرز ده؟ ايه دول؟ ايه ده؟ فقال لي طب ما تشوف ثيسس تانية حاجه مضمونه. انت عشان تعمل الموضوع ده عايز شركه، وانت عارفني في النتوركينج انا ما بهداش. فايفنشلي قابلت الفاوندرز بتوع ترو كولر سويد هم برضه في السويد. فاتكلمنا اتقابلنا تاني يوم. فانت بتعمل ايه؟ بدرس. عايز تعمل ايه؟ والله انا عايز اعمل كذا كذا كذا. قال لي خلاص تعالى اعمله في ترو كولر وهنديك بادجت. وده كل اللي انا كنت محتاجه. بس تحفه يعني. فدخلت عملت كامبين من ترو كولر كانت وحشه جدا. واتفقت مع اغلب البيجز بتاعه الساركازم من المغرب بقى للعراق ان هم يبداوا يتريقوا على الكامبين ويشيروا الكلام ده. الحاجه لما بتتشتم انا لما بتشتم بترند. لما انت ترند على طول يا باشا. لا يا عم انا غلبان يا عم. لا والله ستر ربنا. بس فاللي حصل ان الموضوع بقى يعني كان نار في الهشيم من المغرب للعراق. الاب بقى ده موست داونلودد في اغلب البلاد الناطقه باللغه العربيه. فاحنا وفرنا يعني ملايين الدولارات في اليوزر اكوزيشن. فانا خلصت قلت لهم يا جماعه مع السلامه. مع السلامه ايه؟ لا تعالى يعني امسك المنطقه وشوف عايز تعمل ايه، شوف عايز تروح فين. قلت لهم والله انا راجل انتربرنور وطول عمري بعمل شركات وجاي هنا اعمل شركه. عايز ابيع سكوبي دو بقى بالظبط انا بتاع سكوبي دو. بس السي او بصراحه بتاع ترو كولر اقنعني واتبسطت جدا اني قعدت. لان احنا كانت فتره برضو ترو كولر كان بيجي فيه 500,000 داونلود في اليوم. نهار اسود في اليوم. فالناس بقى بتاعت جوجل فيسبوك تويتر هوميفر موجوده كل اسبوع عندك كلهم. فكان بصراحه جروث جيرني رهيبه. طيب انا عايز افكرك بنشأتك شويه، لان انا عارف ان انت من اسكندريه، من اسره نسميهم الميدل كلاس طبعا المتوسطه. فاحكي لنا يعني ازاي النشأة دي شكلت شخص
ما يخافش يخش في مجالات جيمنج وتك وفيها مغامره شويه، لان احنا خلي بالك برضو يعني هحك في السن شويه واحاول اقرب من سنك. هقول انا قدك، هنعتبر نفسنا في جيل واحد. اشكرك. لا انا اللي اشكرك. احنا جيلنا كان انتي انتربرينور شيب شويه، او ضد رياده الاعمال، او جيل الاكبر مننا، وكانوا دايما بيشوفوا ان رائد الاعمال ده فاشل، او ان انت تروح تعمل حاجتك ده معناه ان انت مش ناجح في الوظيفه، مش عارف تجيب حاجه في كوربريت، وكرافته، بتنزلش 8 الصبح، بترجعش الساعه 4. ايه ده انت مش نافع. فاحكي لنا عن النشأة ازاي عملت الكاركتر ده. انا عايز التفاصيل يعني. والله انا اعتقد انا قعدت فتره كبيره جدا ما اعرفش يعني ايه انتربرينورشيب اصلا، يعني ولا ما أنا اعرفش ان اللي انا بعمله ده هو ده اللي بيقولوا عليه. بس الموضوع بدأ معايا من وانا عيل صغير، يعني بدأ معايا من المدرسه، من وانا في ثالثه ابتدائي مثلا كنت اجيب حاجات وابيعها في الفصل، اجيب بونبوني. لما طلع موضوع السكوبي دو ده قعدت ادور ممكن اجيب البقره منين، واشتريت سكوبي دو من المكتبه واقطع من البقره على قدها واحاول ابيعها بنفس السعر، بس في الوقت اللي احنا ما نعرفش نطلع فيه من المدرسه وبعدين كنت محظوظ او بسبب والدتي الصراحه، يعني هي اللي ليها الفضل ده. كانت سمعت بقى عن موضوع النت وقالت لي ايه، انزل اقعد في سايبر وشوف هي ايه اللي قالت لي. هي اللي قالت لي. وفعلا رحت سايبر في اسكندريه في ميامي، من المنطقه اللي انا منها. ودخلت فاكر اسمه طيب؟ جولدن فالكون. جولدن فالكون. الله، اسامي برضو المصريين مبدعين بصراحه. وقعدت بتاع 5 دقايق كده مش فاهم اي حاجه طبعا. كده قمت سائل عمو في جيمز؟ قال لي لا هنا مفيش جيمز، براوزنج بس. انت عايز ايه؟ قلت له انا عايز اقعد على النت. فجدعانه بقى المصريه، في واحد جه فتح وعمل لي اي سي كيو، وعمل لي اكاونت، بعد كده وراني البال توك مش عارف ايه. انا في 19 سنين منه، فانا نص الكلام بقى اللي بالانجليزي انا مش فاهمه. بس خلاص بقى انا بقيت بحوش وعايز اروح اقعد على النت، ومعايا كراسه كده كل ما اشوف موقع في اي حته في اي يافطه. اعتقد دي الفتره اللي كان داخل عندنا الدش برضو لو انا مش غلطان، فكنا بدانا بقى نشوف اعلانات اجنبي وفيها مواقع ايام سبعاوي بقى 03 5000 و0707. لا لسه احنا على ما الدايل اب دخل عندنا دخل البيت بعد كده. ده كان فيلم، ده كان فرح بقى ان احنا هقعد على الدايل اب وافتح المودم ولقاني بقى عمالي افتح واجرب بس افتح واجرب. السايبر فيه دايل اب؟ لا السايبر كان ميجا. قبل الدايل اب كان ميجا. ده كان حاجه مفيش حاجه اصلا، ده كان لو خط تليفوني. الدايل اب كان 256. فده كان 4 اضعاف السرعه. تقعد على انترنت واحد اللي هو يقعد يلب بالطول كده. ايوه خط. واحنا بننقل من ويب 1 لويب 2. ايوه خط. لا عصر ربنا ما يرجعه ان شاء الله. وقعت في مره بقى بالصدفه على ياهو دوت كوم، كان كله زراير وكل حاجات. فتحت جي سيتيز، اتعلمت بروجرامينج او بيزكس ال HTML. ولما كملت 12 سنه الناس بس لم تبقى فاهمه ان ياهو ده كان مهم قوي. بس النقطه دي طبعا لان الناس ممكن تبقى مش فاهمه ان ياهو وقتها كان هو كان جوجل. كان هو الافيه. كان هو وبرنامج يا ناس ياهو بتاع الاستاذ راسل حيدر. فكنت اتشهرت بقى في السايبر، الواد الصغير اللي بيجي يعمل حاجات غريبه ويعمل موقع. تعمل بقى موقع لسبايدر مان، بعد كده عملت موقع اللي مش عارف ايه، موقع ايه. ففي مره كنت داخل السايبر في الميعاد اللي بروحه بالليل، وقالوا الواحد ايه هو ده في ايه؟ قال لك واحد عنده ويب سايت، كان راجل سعودي، وفي حاجه بايظه وعدى بيلف. يا جماعه هو في حاجه هنا مع السعوديين انت. الحمد لله. تعرف تصلح دي؟ قلت لا، خايف. فجماعه بقى اللي في السايبر قال لك اقعد جرب شوف. فقعدت بصيت على المشكله، لقيت ان انا فعلا اعرف احلها يعني. طخ خلصت، شغلت له الويب سايت تاني. تاخد كام؟ 100 جنيه. الراجل اتفضل. ده بالنسبه لك مش مصدق نفسي، شنطه فلوس. ده مجنون. أيوة. انا هقعد على النت شهر. ده وانا 12 سنه. على ما كملت 15 سنه، يعني بعدها ب3 سنين كنت عملت الحمد لله اول $10,000 في حياتي. انا فاكر الرقم كويس لانه انا كنت بشيلهم في الدرج. وفي مره ماما
شافتهم وست يا عيني ايه كان سوري. هيجرى لها حاجه. ايه الفلوس دي جبتهم منين؟ وفي حد بيديك حاجه في المدرسه تديها لحد تاني ولا هو ايه اللي بيحصل بالظبط؟ ولو يعني adjusted ده موقف من 20 سنه adjusted to inflation احنا بنتكلم في حوالي 18 ونص 19 الف دولار النهارده كبرشيسنج باور. بتكلم في مليون جنيه عيل عنده 15 سنه. بس انا مدوحر بقى طول عمري، يعني كنت اروح اخبط على شركه عايزين يبقى عندكم موقع، يعني ايه حته على النت باسمكم، يعني ايه تك تك تك. طب ما تدفعش، انا هعمله وحاجي لو عجبك ادفع. فبتدوقه. وده كله بقى انت شغال مع نفسك كده؟ مع نفسي تماما. ودخلت جامعة بقى؟ الجامعة بقى بعد كده كانت كانوا اهلي شايفين ان انا المفروض اخش بيزنس. واضح قوي ان توجهك للبيزنس وبتحب البيزنس، بس انا حقيقي كنت بحب البروجرامينج. وكان عاجبني قوي فكر المهندسين بقى، الناس اللي اكبر اللي بتكلم معاهم وبشوف الاناليسيس بتاعهم وبي ابروتش البروبلمز ازاي. فدخلت هندسة كمبيوتر في جامعة ايه؟ فاروس في اسكندرية. اوكي. جامعة فاروس. اوكي. ودي بقى كانت يعني مجموعة بقى من الحاجات بتحصل مع بعض بتوديك بقى. يعني انا اصلا كنت هخش الاكاديمي مش فاروس، حصل حاجة دخلتني فاروس بالصدفة. فاروس كانوا لسه بادئين، يعني احنا تاني دفعة. انا دفعة. حسيتها احنا تاني جديدة كنت قوي. تاني دفعة في الجامعة بتاعت رجب صح؟ مظبوط. باشمهندس علاء رجب. ناس فوق الممتازين لا بصراحة تحفة حقيقي. انا اعرف ناس من العيلة كويس. وعبد الرحمن جدا انا بحبهم جمال. كلهم والله. وهم بيفتحوا الجامعة جديد عملوا توأمة مع الجامعة الملكية للهندسة في السويد. الافجي هنا بقى. فالتاني تالت سنة ليا رحت في اكسشينج. وانا اصلا بيقولوا لي طب انت بتفكر تسيب مصر؟ قلت لهم وانا مجنون؟ انا اوريدي في مرحلة الجامعة كنت عملت شركة مع 2 صحابي وكان عندنا حاجة و40 موظف يعني. فانا بقى كنت اروح السكشن مرة او 5 لا وتسلم شيتات ويا جماعة ان شاء الله عشان تتخرجوا وتشتغلوا. انا اصلا عايز امشي عشان عندي ميعاد مع عميل. لا كان البرسبكتيف ساعتها يعني بتاعي كله مركز في الشغل بصراحة. ورحت السويد ما جيتش بقى؟ لا رحت وجيت ورحت تاني. وفي المرة التانية السوايدة قالوا يعني لو تحب تيجي تعمل الماسترز بتاعك احنا نحب قوي ان انت تيجي. فانا قلت لا انا مش حاجة، انا ايه اللي يجيبني البلد الساقعة الضلمة انا قاعد في مصر مبسوط والشركة شغالة ولقيت ضلمة يا باشا. يا ضلمة اما بجد. نور كتير يعني. احنا 4-5 شهور في السنة بتصحى الدنيا ضلمة كحل. تروح الشغل الدنيا ضلمة كحل، ترجع الدنيا ضلمة كحل. والعكس في الصيف بقى مفيش ليل. مفيش ليل. كلها الساعة 2 الظهر من ساعة ما تصحى لحد ما تنام. غريبة جدا. لا جنان. لكن بعد كده لما يعني طبعا حصلت ظروف في البلد واضطرينا نقفل الشركة والحكاية بدأت تروح من أصعب لأصعب بسرعة الصاروخ. فمن هنا بقى أنا بعدت وقلت بس أنا مش عايز أعمل ماسترز في الكمبيوتر انجينيرينج. خلاص it was very clear ليا إني عايز أشتغل في الانتربرينورشيب. This is who I am. وكلمت مع رئيس قسم الانتربرينورشيب هناك وبسأل يعني طب هو أنا في فرص إني أسافر إني أعمل الجي بي اي بتاعي أصله مش كويس يعني المجموع بتاعي أي كلام. فبيقول لي هو 4. تعرف الجي بي اي بيبقى من 4. فهو بيقول لي هو 4. فانا فكرت ان الجي بي اي بقى في العالم انواع، مثلا في يعني ناس عندها 5 وفي ناس عندها 4. وايه هو اللي هو 4؟ 4. قال لي انت جايب 4؟ قلت له لا الجي بي اي من 4. انا جايب مجموع بقى يدخلني الاسم يعني. ف قال لي no because we have a lot of Chinese students يعني بيجي لنا طلبة كتير من الصين جايبين 4 عادي يعني. فانت لو 3 بوينت مش عارف ايه فانت بقى خش في الطابور. وانا عايز المنحة عشان اسافر. ف قال لي طب انت بتعمل ايه يعني ليه جايب المجموع ده؟ اصل انا والله كنت عندي شركة تك بنعمل 1 2 3 وعملنا حاجة في 2012 في الوافلز في الساحل وعملت مش عارف ايه وعملت ايه واي ريزد ماني من هنا وهنا وهنا. فحس انك عندك السنس. قال لي this is the type of student we are looking for. قعد يسألني شوية أسئلة كمان والحمد لله اختاروني يعني الأول على الدفعة وخدت أعلى منحة في السويد. واو.
طب خلينا نسخن الدنيا شويه كده على حته فان روك. يلا. ان الجيمنج، خلينا اقول كلمه دمها تقيل، امهات كتير واهالي كتير شايفين ابننا اللي بيلعب جيمنج ده او مركز في الجيمنج ده فاشل. اوكي. هو انت يا ابني ماسك التليفون طول النهار، هو انت مش عارف ايه. فازاي الناس تفكر في الجيمنج انه مش تضييع وقت؟ يعني بالنسبه لفان روك، بدايه القصه وازاي بدات فكره وازاي القطاع ده بدا، يعني عايزك كده تلف لهم الاجابه في هل الجيمنج ده فشل وتضييع وقت فعلا يخلوا عيالهم ما يلعبوش، ولا هو فرصه لحد زيك وعرف ان هو يعمل شركه تندرج في البورصه بتاعت جيمنج، يعني بيع لهم البيعه بس حقيقي. طب خلينا نقسم السؤال فعلا حتتين، جزء ليه علاقه بالانترتينمنت وتضييع الوقت بالزبط. والجزء التاني نشأة فان روك وعلاقتهم ببعض. خلينا نبص من حته ان هو تضييع وقت. اعتقد هنا لازم نتكلم على حجم الاندستري قد ايه، حجم الصناعه، لان انا وانت بنتكلم في الموضوع ده كتير مع بعض، ان الجيمنج ده صناعه وصناعه كبيره جدا. قلت لي اكبر من الانترتينمنت، اكبر. انا هقول لك اهو، يعني انت دلوقتي عندك صناعه السينما، مش صناعه السينما في مصر، صناعه السينما في العالم، هوليوود بقى، بوليوود، كل الناس دي بتعمل تقريبا 50 مليار دولار في السنه، رقم كبير طبعا. كبير. المزيكا، سوني ميوزك، كله تقريبا بيعملوا 32-33 مليار دولار في السنة. ماشي. برضو رقم كبير. مجال الألعاب بقى، مجال الإلكترونيك جيمز، بيعمل حوالي 220 مليار دولار في السنة. نهار اسود. فأنت تجمع المزيكا بالأفلام واضربهم في اللي عايز تضربهم فيه، هيبقى أصغر من الجيمنج. فهي كصناعة هي صناعة كبيرة. احنا للأسف لأن الصناعة دي مش نشيطة قوي هنا، فالناس دايما بتشوف ان الجيمنج ده حاجة يعني انت في ألعاب زي كاندي كراش، اللعبة دي لوحدها بتدخل مليارات الدولارات هو الوزير كل سنة. الحالي جوهر نبيل صديقي وراجل جامد يعني، فنبقى نلفت انتباهه للقصة، وراجل أكيد رائع يعني. طيب احنا اتكلمنا هنا كده من ناحية الصناعة، حجم الصناعة ايه، بس عشان نفهم ان الموضوع صغير كبير. طيب بشكل عام بتسأل أصلي السؤال ده كتير. طب أنا ابني بنتي طول النهار ماسكين التليفون، لو تحت الست سنين بيفضل قاعد في الحمام ورجله تنمل. لو تحت الست سنين هو ما ينفعش يبقى بيلعب. لو تحت 6 سنين ما ينفعش يبقى بيلعب أصلا. ادي رسالة. من 6 سنين ل 8-9 سنين هو ممكن يلعب ساعة بس تحت إشراف الأهل، يعني تقعد تلعب جنبي. اوكي. أكتر من كده يعني فوق بقى من 10 و12 سنة طبعا خلاص بيبقى كبر. فهنا بس لازم نشوف هو ايه نوع الألعاب اللي بيلعبها، لأن الألعاب مش كلها وحشة بس في ألعاب كتير قوي بتساعدك على الهاند اي كوردينيشن وبتساعدك على انك تبقى كومبيتيتيف وبتساعدك على انك تنسق مع مجموعة من الناس. فورتنايت في كام لعبة كده. انا وانت كنا بنلعب ريد اليرت. طيب ما دي استراتيجي وهتعمل ايه وتفضل تفكر وتجرب وتخسر، والتوقيت والصبر وتخسر وبعدين الناس مع بعض والايز، والتاني كان اسمها ايه؟ اكسس. اكسس وكاونتر سترايك. وكاونتر سترايك دي كانت مقطعه سايبرات مصر كلها. انت عارف احنا النهارده الحمد لله احنا نملك اكبر شركه او اقدم شركه اي سبورتس في اسكندنافيا، عمرهم 22 سنه. بيعملوا اكبر مسابقه الكاونتر سترايك في اسكندنافيا، بنعملها في السويد لحد دلوقتي. فمسابقه كبيره جدا. في مسابقه في مصر اعتقد حصلت مسابقه، كان في حاجه في الفيفا، واعتقد كان في حاجه في كاونتر سترايك برضو. اعتقد حصلت بس ما افتكرش بتحصل بشكل منتظم او اتليست انا لو بتحصل بشكل منتظم فانا ما اعرفش. طب رجعنا كده ازاي فان روك بدات، يعني اتطورت وبدات ازاي؟ والله الطريقه اللي بدات فيها فان روك هتلاقي ده ثيم مشترك ما بين تقريبا كل الشركات بتاعتي اللي بداتها، حتى انا وانت مع بعض. ان الموضوع بدا بان حد عرفني على حد، تعرفت على أورور بالفراج اللي هي شركتي النهارده في سودر هاب، وكانت ساعتها في اي كيو تي. اي كيو تي ده اكبر برايفت ايكويتي فاند في اوروبا وثالث اكبر برايفت ايكويتي فاند في العالم. فانا ساعتها كنت في ترو كولر وحد عرفنا على بعض واتقابلنا وقالت لي انا عايز اعمل شركه معاك. وانا بالنسبه لي طبعا يعني أورور انا واتقابلنا كذا مره ونفكر وممكن يبقى ايه. والبروسس نفسها بالنسبه لي كانت مفيده جدا، لحد ما في مره هي قالت لي
في شاب اسمه ديفيد والندر عايز يعمل شركة جيمنج تتارجت الشرق الأوسط، وحكايتها 1 2 3. تلاقي الفكرة العبيطة دي بتاع ده عمره ما هيشتغل، ده كذا ده كذا ده كذا ده كذا. قلت لي طيب جو هاف فيكا، يعني روح اشرب معاه قهوة، اقعد معاه في نص كده يعني ساعة. فطار باين هو القهوه. قهوة الساعة 3. قهوة الساعة حاجة 3. حلوة. طيب. بس يو ار ان سويدن بي مور، احترم نفسك يعني، ما تروحش تقول للواد في وشه ايه الفكرة المتخلفة دي. وقابلت ديفيد فعلا، والميعاد كان نص ساعة، وكلنا بتاع 3 ساعات. فبعد ما خلصت رجعت الأورور وقلت لها أنا متأسف، أنا هعمل الشركة مع الراجل ده. قالت لي ولا متأسف ولا حاجة، مبروك، أنا هساعدكم تجيبوا أول شيك، و you never know احنا ممكن نعمل مع بعض ايه في المستقبل بعد كده. وبدأنا بقى فان روك، قصة كلاسيكية جدا. سنة كام؟ احنا كده 15 16 يعني 2015 يعني من 10 سنين. من 10 سنين تقريبا. أوكي. 11 سنة. جبنا مكتبين في أوضة في مكتب اللي كنا عارفين نجيب إيجاره. قصة كلاسيكية جدا بقى، لحد ما ويريزد أول $1,000,000 في تاني مش عارف إيه، وجبنا مكتب وبدأنا نعين ناس انت عارف، وانا بقولك دلوقتي على موضوع الريزنج ده افتكرت قصة. انت عارف في اكزيتس في صدر هاب، يعني احنا بنريز فلوس لنفسنا وللغير بس اغرب قصة لم فلوس بالنسبة لي انا عشتها شخصيا، كان راوند بنعمله كان تقريبا $3 مليون. وبالنسبة لنا دي كانت كل الفلوس اللي في الدنيا، يعني انا مش عارف بقى هنجيب $3 مليون دول منين. والميزة اللي كانت عندي انا وديفيد ان احنا مش التيبيكال جيمنج جايز اللي بيقولك مش بهوديز، وهو راجل ممكن تتكلم معاهم، الراجل بتاع فاينانس. أيوة. اصلا وانا جاي من أيوة. باك جراوند كوميرشال، بس احنا الاثنين فاهمين بروجرامينج. انا بقابل ناس جيمنج كتير، يمكن تبقى مشكله عندي بس ما بعرفش اتواصل معاهم. ده حقيقي، وبيبقى عند مستثمرين كتير. فاحنا كان وضعنا مختلف شويتين، وكنا منظمين قوي، عندنا اكسل شيت. انت عارف انت كانتربرنور انت طول الوقت بتفكر في لم الفلوس المره أيوة. الجايه، وده دايما حاجه ان ذا باك اوف يور هيد، يعني قصه روما يعني طبعا صعبه جدا. فالاكسل شيت بتاعنا بقى فيه احنا سافرنا فين، قابلنا مين، في تراكر يعني طبعا عشان لما نيجي نريز نبعت بقى للناس دي نقول يا جماعه احنا بنلم. وكنا جايبين شركه شبه اكزيتس وسودر هاب يساعدونا، فمحضرين البيتش ديك ومحضرين الداتا روم ومحضرين كل حاجه، والشركه مظبطه لنا مواعيد اول يوم والتشيرمان بتاعنا احنا كان عندنا بروفيشنال تشيرمان، يعني موضوع الحوكمه ده انت عارف في اوروبا مهم جدا. فاحنا رئيس مجلس الاداره بتاعنا كان بروفيشنال تشيرمان، هو شغله الراجل ده ان هو بيبقى تشيرمان للستارت ابس في الحجم ده للحجم ده، عنده 15 18 شركه، وشنطته كان معاه شاكوش صغير كده عشان لما بيعمل بورد ميتينجز. الراجل كان خطير، كنت مسميه إيريك بي، يعني كان بي قوي في نفسه. هو وظيفته رئيس مجلس اداره للشركات من الحجم ده للحجم ده. وعبقري بقى، واتيفر انت بتمر بايه، ما هو في واحده من ال16 يا مرت بيه النهارده يا امبارح قبل كده، وكان في حاجه يعني عنده اكسبيرينس يعني. بالظبط. فالراجل قال خلاص انا هكلم الجماعه اللي على الكاب تيبل بتاعنا، اللي هم الناس حملت الاسهم طبعا، لازم احنا بنريز ومين فيكم عايز يديفند او يحط فلوس تاني. واحنا دخلنا بقى الاجتماعات مع الشركه محضراهم. دخلنا اول اجتماع، بوم طخ قال لك we are interested، ابعتوا لنا نمضي يعني ان احنا interested. تمضوا مش دي مرحله يا جماعه بتيجي بعدين شويه. قال لك لا دول interested قوي. دخلنا تاني اجتماع، لقينا 2 ببدل هارونا اسئله، وبعد كده قال لك اوكي شكرا مع السلامه وقفلوا. تالت اجتماع كذلك، جايين نخش الرابع، الشركه قالت لنا لا معلش الناس اللي بتوع تاني اجتماع دول لازم نكلمهم تاني. دخلنا لقينا بتاع 10 12 واحد في ده رود شو في بورد روم، وسالونا كميه اسئله مش طبيعيه. خلصنا قالك طب اوكي احنا عايزين نحط 1.5 مليون، مش هنحط اقل. ده بعد الفند بتاع اورورا الاولاني. ده كان سيد بقى، ده كان صغير. ده زي البري بقى. اوكي، ما قبل الجوله الف. بالظبط. التاني اسمه البذره. الله ينور عليك. فاحنا على ما خلصنا اول يوم احنا بقى معانا سوفت كوميتمنتس $3 مليون.
فانا مش مصدق، انا حاسس ان ده فيلم. فكلمنا ايريك بيه، كلمنا التشيرمان اللي معاه الشاكوش. يا باشا حصل 1 2 3. قال لك لا that's not possible، ما ينفعش. ازاي؟ لا possible، احنا اللي بنقول لك، احنا عملنا المكالمات وحصل كذا وحصل كذا. قال لك يا جماعه that's not possible، ما انا بكلم الناس اللي على الكاب تيبل ومعايا اوريدي 2 مليون دولار كوميتد من المستثمرين الحاليين. ففجأة يعني احنا داخلين بتارجت ان احنا عايزين نقفل الراوند ده في 2 بالكتير، وهنيجي على نفسنا وهنعمل ونسوي. احنا اخر اليوم الاول قفلنا الراوند. ما شاء الله 5 بقى 3 و2. قللنا، ما قدرناش. طلعت الناس بره. معلش يا جماعه انت حط شويه، وطب هنكبر الراوند ل4 وانت. احنا قعدنا شهر بنتشتم، يعني انا وديفيد شهر. احنا بقى قعدنا بقى بعتنا ايميلات لكل الناس وبنسوي، فاللي يرد عليك تاني يوم، اللي يرد عليك تالت يوم، يلا ليتس هاف ا ميتنج. لا والله خلاص الراوند اتقفل. انتوا عيال صغيره يا ابني. بتحلو في عينيهم اكتر، الفومو بقى. وانت مش قلت لي لما اتقابلنا في نيويورك ان لما هتيجي تريز المره الجايه هاخدك معايا؟ انا اسف. لا انا مش هنسى اليوم. انا طلعت وقفت على الترابيزه وايريك بيقول لا ده في 2 مليون دولار كمان كوميتد. ازاي؟ انا داخل نفسيا محضر نفسي لحاجه تانية خالص. لا فانروك كان في مراحل كتير على حته بقى مهمه ليا انا. يلا. احنا من الاي بي او في الافق، او الاكتتاب في الافق، في كذا شركه ما شاء الله تبعنا دلوقتي يا رب. وانا قلقان بقول لهم شفت انترفيو للعبار بيقول ان مشكله الطرح انك كل 90 يوم بتقلع ملط. قالها يو ستريب نيكد يعني، بس اللغه العربيه مفهوم، مور جرافيك يعني. ف ايه شعورك في الاكتتاب؟ يعني ايه تجربتك مع الطرح، وهل تنصح بيه ولا لا؟ ومع المستثمرين والبورصه يعني اللعبه دي تنصح بيها ولا لا؟ وادينا كده ايه والله مشوال. هي ليها، هي بظروف، يعني بظروف الشركه، بوضع السوق، هتطرح نفسك في انهي بورصه، لان احنا بس الرولز واحده، القوانين واحده، بس الواقع الاستفاده عليك كشركه مختلف. صح. احنا في 2019 كنا خلاص كبرنا الشركه كفايه ان احنا نبدا نشتغل في الاستحواذات الام&ايز. فاحنا من 2019 مش بس بنركز بقى على حته ان احنا بننتج الجيمز بتاعتنا وبتشتري اصحابك وبنشتري بقى شركات تانية. فروحنا اشترينا اقدم شركه اي سبورتس في النوردكس، وبعدين اشترينا شركه جيمنج. اي سبورتس غير الجيم، عشان بس الناس تبقى فاهمه، صلحني برضو لو انا غلطان. اي سبورتس يعني ناس بتتسابق جوه اللعبه. بالظبط. في انواع العاب معينه ينفع يبقى فيها مسابقات، ان احنا نلعب زي لعب ايه؟ زي كاونتر سترايك، زي دوتا 2، ليج اوف ليجندز. يعني في انواع العاب. انا اعرف حد مهم جدا في الميدل ايست بيلعب دوتا دي، وانا كمان. ربنا يحفظه. ربنا يحفظه ويخلوا لنا كلنا. في الغالب انواع الالعاب اللي انت مش بتبني فيها كاركتر، يعني مش هيبقى عندك انت افضليه انك بتلعب اللعبه بقالك 3 سنين وانا سنه. احنا كل مره بنبدا الجيم من الاول. زي ايه؟ زي الفيفا، بنبدا ماتش جديد. ففي الغالب هو ده النوع من الالعاب محدد بمده معينه، بنبدا من نفس الليفل، في ديفينيشن واضح وصريح للمكسب. هو ده الاي سبورتس. اشترينا دي وبعدين اشترينا شركه فرنساوي. ده واحد من احلى واجمل الاكوزيشنز اللي عملناها بصراحه. كانوا بيشغلين في البورتنج، يعني بياخدوا العاب البي سي والكونسول على حاجات البلاي ستيشن والاكس بوكس والكلام ده، ويعملوا له بورتنج، يعني بيحولوه يبقى موبايل جيم. وكانوا بيشتغلوا في حته ده يعني جوستا بلاستيك على تلفزيون بالظبط، زي البلاي ستيشن او الاكس بوكس او الكلام ده، بس الناس تبقى فاهمه. تمام. والاكوزيشن ده مش يعني بعد كام سنه نتفليكس بقى اكبر عميل عندهم. انت عارف نتفليكس دخلوا بقوه شديده جدا في الجيمنج. ما نجحوش قوي بقى. ماشي. هو عشان الريتنشن، ما كانش عشان الجيمنج وعشان يعلوا يعني كان ليها قصه برضو. فلما الام&ايز عندنا بدا يسخن قوي كده، فبقى في احتياج ان احنا نبقى شركه مطروحه في البورصه. ام&ايز يعني استحواذات واندماجات. مظبوط. بقى في احتياج ان انا برضو عايز اديك اسهم، يعني مش لازم دايما اديك كاش، واني اديك اسهم. فانت خلقت عمله بالطرح. وبديك، ومش بديك بقى سهم بتاع شركه برايفت، يعني مش بنعمل حاجه سواب. سهم ليكويد، السعر اهو في السوق. فعايز تنزل تجيب اللي انت عايزه، ممكن تقترض بيه، ممكن تعمل حاجات كتير.
فدي كانت ميزه جباره. وغير ان احنا طرحنا طبعا في السوق السويدي، مش بس لان احنا شركه سويدي، هو حقيقي واحد من افضل الاسواق في العالم ان انت تطرح شركه العاب. يعني في شركات كتير بولندي، في شركات كتير، في شركات من الدنيا كلها بتيجي تطرح في السويد. في السويد، لان المستثمرين اوير قوي، فاهمين قوي السوق، فاهمين قوي الصناعه هي دي شيك بصراحه في كل حاجه. ففي فنلندا والسويد في موضوع الجيمنج ده كبزنس مختلفين، سابقين يعني. سابقين. واحنا لما طرحنا احنا طرحنا في 2021 اللي هي تقريبا اجمل سنه اخر 20 سنه. نفسي اقول لك بقى ده بسبب ان احنا عباقرة، وانا قعدت شفت لا توفيق من عند ربنا 100%. احنا ورقنا خلص ساعتها، يعني احنا قعدنا وقت قبلها الكوفيد، بعد بوست كوفيد. لا ده احنا كنا في جوه الكوفيد، جواه ما دي طفره التكنولوجي. طيب خليني ازوم ان شويه على السعوديه. تعرف ان انا عندي قرايب كتير هناك ومهتم بالسوق السعودي، وشايف انه سوق مهم، وشايف ان يعني انه سوق بالذات في الجيمنج اهتمام سمو الامير بالجيمنج واللي بيحصل في فالكون وكده. فاحنا شايفين الطفره دي من بره كده. ازاي مجدي شحاته بيساهم في اللقطه دي؟ والله انا رايي في الموضوع ده ان اغلب الناس مش مدركه هي السعوديه بتعمل ايه في الجيمنج. طب السعوديه بتعمل ايه في الجيمنج؟ اللي السعوديه بتعمله النهارده ده هيغير شكل الصناعه في 2030 في الكوكب، يعني في الكوكب الارض، مش في السعوديه، مش لا في الميدل لا ايست، نهائي. جلوبالي يعني. جلوبالي السعوديه هتبقى واحد من اللعيبه الرئيسيين بقى. ومين اللعيبه الرئيسيين غير امريكا؟ اكيد امريكا والصين طبعا. الصين، اليابان كان بس الى حد كبير ستيل طبعا بسبب سوني. كوريا الجنوبيه كان زمان بقى سيجا ونينتندو والحاجات دي بس. وشغالين طبعا. نينتندو بيعملوا لايسنسنج. لا الكلام ده كله الاي بيز دي كلها بتجيب فلوس. بوكيمون بموت فيه طبعا، بموت في البوكيمون. ما هم اشتروه بوكيمون جو، السعوديه اشتريته. السعوديه اشتريته؟ اشترت نينتندو. ما بقول لك الاغلب الناس مش مدركه السعوديه بتعمل ايه. يعني انت في السوق الاوروبي انت عندك السويد وفنلندا وشويه اسبانيا وشويه فرنسا طبعا، بس السويد وفنلندا هم اللي بيقودوا يعني الحته دي. وكان الشرق الاوسط ما فيهوش اي، يعني احنا بنستهلك بس. السعوديه دلوقتي مش بتستثمر ان هي تعمل شركه جيمنج خالص. هم مركزين ان هم يبنوا ايكو سيستم كامل لموضوع الجيمنج ده. ما تنساش ان السعوديه اغلب السكان، يعني اغلب البوبيليشن صغيرين، صح، ومعاهم فلوس. على فكره في موضوع معاهم فلوس ده كان واحد من الاسباب، واحنا بنعمل فانروك في الاول ان احنا نتارجت الميدل ايست من 11 سنه السعوديه، لان في حاجه اسمها الار بي بو، الافريج ريفينيو كنت بشوف في كتاب صوتي. انا كنت على بورد كتاب صوتي طبعا في السويد. كنت بشوف المصريين استهلاك عالي جدا، دفع قليل جدا. السعوديه استهلاك عالي، دفع عالي، من الماركتس قليله اللي فيها الاثنين. وفي الجيمنج بقى ما شاء الله يعني. هو اعلى افريج ريفينيو بير باينج يوزر في العالم، ما شاء الله، مقرب على ال $400 في خلال اللايف تايم، اللي هو تقريبا بيبقى 10-12 سنه للاعب. اعلى من الصين، اعلى من المانيا، اعلى من امريكا، والعدد كبير. فسيلكت اول يعني. فانت دلوقتي عندك سوق في ناس بتفهم جيمنج. يعني انت لما تخش تقرا الريفيو بتاع واحد سعودي على جيم تحسه صحفي في بوكيت جيمر كاتب رايه في انا كنت بتفرج على ريفيو اونلاين كده بتاع شباب سعوديين على جيم، ما فهمتش حاجه. اتس تو ادفانسد، هم في حته ثانيه خالص. بجد من زمان. والمملكه دلوقتي بتستثمر بشكل كبير قوي، مثلا ثرو سافي صندوق حجمه مقرب على $40 مليار. $40 مليار مركز انه يعمل استحواذات ضخمه بس عشان يستثمر، مش بقى في الجيمنج كله، في الحته المعينه دي في الجيمنج. هيطلعوا في الكومنتات يقول لك بتطبل له السعوديه. احنا بنقول الحقيقه، هو ده دي ارقام، هو يعني ده اللي بس نسبه الكومنتات يعني ده اللي حاصل. الاخ اللي اكيد هيخش يقول لك كده. ما بس اطبل ليه؟ بالعكس، انا بالنسبه لي كواحد اصلا عربي انا فخور جدا ان فاينلي في حد بيعمل ده وبيعمله صح جدا. يعني طبعا الامارات برضو عاملين شغل كبير، بس اللي السعوديه بتعمله مش هيغير شكل الصناعه في المنطقه. الامارات عندهم برودكت برضو قوي، وانفراستراكشر وفي شغل بيحصل في دبي جيمنج سيتي. طيب غير سافي بقى ولا 40 مليار، في كذا صندوق في السعوديه مركزين بس على انك تعالى اعمل شركه جيمنج وافشل.
لان هم فاهمين. كلمه وافشل دي مهمه طبعا ما انت لم تفشل عشان تنجح 100%. 100%. وتاني لان اغلب المسؤولين برضو سنهم صغير، فهم اصلا جيمرز. يعني انت دايما بيبقى عندك الجزء بتاع والله ليه الجيمنج مهم، والله ليه مش عارف ايه. مثلا ما بشوفش ده في السويد. يعني مره كنت في زياره مع وزيره التعاون الدولي السويديه، وكنت رايح يعني كجزء من الوفد، وشكرت الناس بتوع فولفو اللي موجودين، وبعدين شكرتني انا وقالت ومعانا حد من الجيمنج اندستري. فالوزيره فاهمه اهميه ده وده بيعمل ايه. انا حقيقه شفت ده فين هنا في السعوديه، لما كان ليا الشرف اقابل معالي الوزير الباشمهندس السواحه. ده راجل جامد قوي، راجل خطير جدا. وبعدين شفته بيتكلم في بانل مع ايلون ماسك. لا يعني هو على نفس الويف لانث مع ايلون ماسك، وبيصد ويرد وفيري عنده دبث. انا بالنسبه لي لما قابلته وكان ليا شرف ان احنا نتكلم سوا، انا شفت تركيز على الصناعه دي، فهم للموضوع ده اوله ايه واخره ايه، وهيحتاج صرف فين، وفي الاي اي وفي كله، وهنخسر في ايه عشان نرجع نكسب في ايه، ودي مرحله ايه. وبعد انا ما شفتش ده الا في اسكندنافيا حقيقي، وقارنه ببلاد كتير مش عربيه بس. وهو كمان ما شاء الله في ريسورسز، في فلوس، يعني في فلوس وفي ويل باور، الاتنين مهمين. يعني في حد شايف او مجموعه شايفين ان ده توجه ممتاز، يعني غير كل اللي بيحصل في الكوره، غير كل اللي بيحصل في الافلام. كويس ان ما يبقاش في المراهنات، يعني يبقى في حاجات نظيفه بس جيمنج وفلوس. فده ميكس. بتشتغل في الجيمنج في السعوديه دلوقتي حاليا؟ ثرو سودر هاب احنا كنا مركزين على اكتر من مشروع ليهم علاقه بالتعليم، تعليم الجيمنج للنشء السعودي في البرمجه والجيم ديزاين والجرافيك ديزاين الخاص بالجيمنج. لان ما تنساش السويد متقدمه قوي قوي في الحته دي. يعني احنا في السويد لما بنعين ناس عندنا في شركه الجيمنج لازم تبقى خريج كليه جيمنج، كليه هندسه ده ما تروح. فاحنا عندنا كليات متخصصه في الجيمنج، فلما هيجي حد يعلمك شوتينج هيجي حد من باتل فيلد. بتتعلم ليفل ديزاين في الغالب اللي هيعلمه لك بتاع انجري بيردز او كاندي كراش. بحب انجري بيردز دي قوي. فنلندي سويدي بالمناسبه. بحب العصفوره المقلبظه دي بموت فيها. الجماعه بقى بتوع العصفوره المقلبظه دولت هو اللي بيجي للطلبه يفهموا احنا ليه بنعمل الليفل ده مش ده. فاحنا دايما بيبقى عندنا خناقه ما بين الشركات على مين هياخد مين يعمل عنده انترنشيب. وبعدين الشركات دي بنت ايكو سيستم، مرشندايز طبعا، ومش عارف مزيكا. لا دول انجري بيردز اللي ابتدعوا قصه الفريميوم في الجيمنج، الفري تو بلاي بمونتايزيشن. اللعبه ما تبقاش بفلوس، نزلها ببلاش بس ممكن تدفع وتشتري كام حاجه جوه، وان احنا نعمل مرشندايز، وان احنا نجيب اللعبه دي نقطعها على 50 حته ونطلع من كل حته فلوس. هم الجماعه الفنلنديين اللي ابتكروا القصه دي. دي فنلندي انجري بيردز، فنلندي سويد بس موصلي فنلندي. اوكي بس فكره المنطقه. طب ما انت عندك في فنلندا برضو سوبر سيل اللي عامله كلاش اوف كلانز وعامله كلاش رويال. بلعبها كلاش اوف كلانز، عارف كلاش رويال يعني. مليارات. انت اي لعبه من دي بتعمل اكس مليار في السنه. لا يعني الاندستري بعدين دي بتبقى سيلز. يعني ممكن يبقى اللي شغال على اللعبه دي كلها 80 واحد بس. هم اظن بيعملوا لعب كتير وواحده بتطير، صح ولا انا بفتي؟ اغلب الحاجات بتفشل. يعني اي ثينك كينج اللي بتاعت كاندي كراش. أيوه. انا زرت المبنى بتاعهم في السويد، مبنى حلو قوي. عملوا كذا حاجه وكاندي كراش هي فرقعت، صح؟ انا بقول طبعا عن جهلي يعني. بص، وهي الالعاب انواع. يعني انت عندك اللي بيسموه كاجوال جيمز، وفي ميد كور، وفي هارد كور جيمز اللي هي الاستراتيجي ومعقده اكتر وبتلعبها على عدد معين من ممكن تلعب اللعبه 2-3. بعد كده عندنا نوع الالعاب اللي بنسميه تريبل اي، كول اوف ديوتي بقى. انا بلعب كول اوف ديوتي، فدي لعبه ممكن تكلفها 120-150 مليون دولار. انا باخد اجازه من كول اوف ديوتي عشان ابطل العبها من كتر ما انا ببقى ادكتد. لان انا كمان بتضايق من ناس كتير قوي في حياتي، فلما بلعب كول اوف ديوتي بحس ان انا برتاح يعني. انت عارف على موضوع ادكتد ده، احنا اشتغلنا مع الجماعه بتوع مكافحه الادمان فتره. هي مش انا في وقت في الصيف اللي قبل فات كنت لا خطر، كنت عيل صغير. يعني مش المفروض اعلق 11 ساعه في اليوم و12 ساعه في اليوم. مش المفروض اعلق على الموضوع ده اكتر من اللازم يعني. بس اللي اقدر اقوله لك ان الجماعه بتوع مكافحه الادمان كانوا بيجيبوا لنا شباب صغيرين تحت ال 18 تحت ال 20 اللي بيبقى خلاص يعني في حاله صعبه قوي في الجيمنج.
انا اضطريت انزل سوفت وير بيخليني ما افتحش الفكره اللي كانت عندهم كان ان احنا لو وديناهم يشوفوا الصناعه دي من جوه عامله ازاي ممكن. انا بقيت كمان اراسلهم بقى اعدل عليهم والنبي عدلوا ويرجعوا لي يعني رحت يعني لا ما وتصنفت على مصر وكده يعني حاجه صعبه. خلي بالك وبقيت اصرف كده بس كانت لذيذه يعني. حلو. طب انا ليا صديق شغال في الصرف الصحي ده بجد على فكره وكان قال لي ان الشخص اللي بيخش يسلك الماسوره اهم شخص في صناعه الصرف الصحي. حلو خلاص. فزي الدبانه دي كده حلو مهمه جدا عندنا. انا بالنسبه لي سودر هاب هي الشخص اللي بيخش يسلك الماسوره. الله على المثال. انا هخلي الكوميونيكيشن تيم عندنا يضرب بالتاج لاين ونمشيها مواسير. بس المشكله ان وانت بتسلك الماسوره اللي هي برضو صديق تاني بيسلك الماسوره انت بتقعد مع مين؟ انا جاتي مش مشكله يبقى انا قهوه الجميع يعني. ما دام حد مجتهد بقعد معاه حبيبي. مره حتى كنت ماشي انا وصديقي طارق طنطاوي والراجل ده طلع من الارض كده عم نجاتي صباح الفل ونزل. فالراجل قال لي انت بتهرج يعني. المهم يعني فهو كانوا قالوا لي ان انت عشان تسلك لازم الاول تروح تصطدم بالجدار. فايه الجدار اللي انت بتصطدم بيه وانت بتسلك الماسوره بتاعت انك تربط بين خبرات السويد وامكانيات منطقتنا في نقل الخبرات وليس الصرف الصحي. انت تعرف ان كان جالنا مشروع في الصرف الصحي فعلا؟ شفت قلبي كان حاسس قلبي كان حاسس والله في احد الدول هنا في المنطقه. طب اشرح للناس بسرعه ايه طبعا وبنعمل ايه. انا عايزك تشرح. نفس الست اللي كنا بنتكلم عليها في الاول اللي عرفتني على ديفيد والندر. اورور بالفراج. مفيش الف اورور. اورورا اللي يجي معاك. هي مش ضيقه قوي في موضوع اسمها يتقال ازاي. هي عارفه انه صعب فما فيش مشكله يعني. ماشي زي محمد ومحمد كده. بالظبط. وحماده والله بعد ما خلصنا الاي بي او وكانت بقى الصدمه بتاعت الواحد بيرن الجرس. ومش احنا بالمناسبه رننا الجرس عندنا ما رحناش نازدك في السويد لان كانوا قافلين عشان الكورونا. هو انت المفروض ترن في نيويورك؟ لا في نازدك ستوكهولم. وما انت رنيت فين؟ قالوا لنا مش هينفع تيجوا عشان خاطر الكوفيد. فاحنا في نيويورك هننزل على المبنى ويلكم تو ذا ستوك وبتاع وترن عندك وانتوا بقى ترن. طب نرن بقى عند خالتك فبعتوا لنا الجرس بالدي اتش ال وعملنا استوديو وعملنا حاجه وليا صوره اللي كانت نزلت في الجورنال ماسك الجرس متعلق فيه كاني طرزان كده. فبعد ما خلصنا الطرح وبعدها بسنه كنت حاسس ان يعني فكرت طب هو انا اتقاعد كفايه شغل كده. الموضوع ما خدش تلت ساعه تفكير يعني. وشفت ان ايه لا ما بعرفش اهدى فهروح افتح شركه تانية يعني بدل ما. فرحت القرور نشرب قهوه. انا عندي فكره. تشربوا فيكا بقى؟ نشرب فيكا. الله ينور. فيكا بن غامق. يا ست الكل انا عندي فكره وعايزين نعمل شركه مع بعض. نتارجت ما كملتش الجمله قالت لي انا موافقه. قلت لها طب مش ابيتش الفكره بتاعتي. جت معاك بقى من ايام الشيك الصغير بتاع البدره. قالت لي انا واخده القرار ده من 8-9 سنين. ما خلاص ان منين ما هيبقى في فرصه راكبه الموتوسيكل. وفعلا عملنا مع بعض سودر هاب بفكره ان احنا شايفين ان الميدل ايست هيبدا اكتر واكتر يعني برؤيه 2030 واللي بيحصل في المنطقه بشكل عام هيبقى في احتياج اكتر واكتر للجروث عن طريق انك تادبت التكنولوجيز تانية فكنا شايفين ده اخر 22. بدانا كانت سنه صعبه قوي 2022 جدا ربنا ما يعيدها علينا بقى كلنا. فاحنا في 23 بدانا نركز على التالنت ان احنا نسورس تالنت. لان ما تنساش برضو انا من فان روك لما الشركه بدات تكبر انت عارف الموضوع ده. رحنا عملنا مكتب في اوكرانيا عشان نتوسع. فبعد ما مكتب اوكرانيا ده كان حقق نجاح ممتاز كان في كييف. لا كان لسه قبل الحرب. فانا قلت للبورد طب انا كمان عايز اعمل واحد في مصر. فعملت في اسكندريه طبعا على البحر. مش هاجي اعمله في القاهره بقى. انا بعمل لك الارو تحت وتصوره حبيبي. معروف. لا انت عارفني محب الاسكندريه جدا. انا ماكسيمم كل شهرين لازم ابقى في اسكندريه. انا بحب اسكندريه جدا وبتفائل وبلونش كل حاجه هناك.
احنا عايزينك بقى تيجي تعمل مكتب جنب مكتبنا يا في باشا قول لي اعمله في في اي حاجه بتكسب هعمل. يلا بينا. والله. فقياسا على ده طبعا قلنا خلاص نبدأ بموضوع التالنت، لان احنا شفنا ده فرق ازاي في فان روك، وبدأنا ب3 اشخاص لحد ما وصلنا لحاجة و30 شخص في اسكندرية. كنا اكبر مشغل، يعني كنا اكبر شركة في المنطقة بتشغل ناس في مجال الجيمنج باستثناء تركيا في 2017. ومن هنا توسعنا اكتر، ان بدأ يبقى في ماركت انتري، يعني بنساعد الشركات اللي في اسكندنافيا تتوسع في الشرق الاوسط، بنساعدهم نشوف انهي ماركت انسب ماركت ليهم، تروح قطر، تروح الامارات، تروح السعوديه، ليه وبناء على ايه، او مصر. او مصر طبعا. هتاخد استثمار هيبقى من صندوق استثماري ولا من فاميلي اوفيس، يعني من استثمار عائلي. صندوق استثمار عائلي. ولا هتبقى منحة من حكومة تيجي تعمل ده كجوين فينشر او كشركة مع شريك محلي، ولا تعمل ده على فكرة الناس بتستقل قوي بالاختيارات دي، والاختيار ده لو صعب. غلط طبعا حتى لو انت شاطر هتلبس. طبعا الناس بتستقل قوي لا. وطبعا الحاجة الثالثة الكابيتال، ان احنا بنساعد الشركات في الاستثمار. والرابعة الجوفرمنت ريليشنز، يعني العلاقات العامة الخاصة بالحكومة. نرجع لسؤال الصرف الصحي. يلا. ايه اللي سادد الماسورة؟ اللي بشوفه مش على بلد ميدل ايست اسكندنافيا في ماسورة. اللي بشوفه ان يعني التست اللي كنت بعمله لما ببقى في اي حتة في الخليج، بسأل هو انت تشتغل مع اجانب؟ تسمع يا لا، موست بروبلي بتسمع فكنت ساعتها بسأل ممكن تعرف لي مين الاجانب؟ يقول لك امريكان، انجليز، فرنسويين، المان، صينيين. لو اكزوتيك قوي بقى هيقول لك يابانيين. تبدأ طب والسويد مثلا، السويد مش عارف، ما جوش في بالي، يعني مش هتبقى من اول 10 بلاد هتفكر فيها، بس لما تيجي تتكلم بس السويد دي هي مثلا طلع منها اريكسون اللي كل شبكات الاتصالات، سبوتيفاي في التك، فولفو، سكانيا، كلارنا طبعا، لافابل دلوقتي بيكتسحوا الدنيا. كان معاك في الجامعة ده؟ كان معايا في الجامعة. فبيبقى فيه طبعا يعني مفيش بريدج واضح وصريح ما بين المنطقتين. ده العقبة الأكبر، إن ولا الجماعة في اسكندنافيا بيفكروا في الشرق الأوسط كسوق للتوسع كبداية. هي كل الناس عايزة تروح تحط شركتها في النرويج، تجربها، نفعت تروح على اليوكي، فينجرز كروست، تدعي ربنا كده ان تشتغل في اليوكي، تروح على أمريكا. لو انت بقى عندك بورد ممبرز مخربشين هيبعتوك بقى ساوث ايست ايشيا وبتاع. بس المينا مش بتبقى، يعني بتبقى ناس قليلة قوي اللي بتفكر فيه كسوق. فاحنا بنطرح من الجنب ده ان يا جماعة في الترناتيف، ان انت ممكن تيجي في الخليج او تيجي في مصر او. ومن الناحية التانية هنا بيبقى بنقدم انواع حلول مختلفة غير اللي بيتقدم من الشركات الامريكي، من الشركات اللي جاية من اسيا. لان تاني فعلا مستوى التكنولوجي ومستوى الانتربرينورشيب اللي طالع من اسكندنافيا اكسبشنال، حقيقي استثنائي رهيب. فاحنا شغالين بقى على التربيط ده، سواء على رؤوس الاموال الخاصه او العامه، او زي ما بقول لك يعني government relations مع سفراء، مع وزراء. فده اكتر اللي احنا مركزين فيه. انا لما كنت على البورد بتاع كتاب صوتي كانوا مستغربين جدا ان انا من مصر. ما كانوش فاهمين يعني. بتقعد تحكي لهم بقى مصر دي سباستيان بوند سباستيان فظيع. كانوا بيستغربوا قوي يعني. اقعد اشرح لهم بقى، اقول لهم افريقيا وعن ناصيا وخش يمين ما فيش بقى، ما فيش. طيب الناس ممكن تبقى بعضها عارف بعضها مش عارف، بس مجدي مستثمر معانا في فرص، هو اللي جايب لي الكوفيه دي على فكره حبيبي. ومجدي من الناس اللي انا والله ما عشان هو قاعد يعني، بس مجدي انا تنفيذي بس مش استراتيجي قوي. مجدي استراتيجي وبيعرف ينقي. وانا لا اتملق احد يعني، الحمد لله يعني. بصفتك مستثمر ملائكي او انجل انفستر، ايه اللي بتدور عليه في رائد الاعمال قبل ما تحط معاه فلوس؟ يعني خلينا ناخد مثال بفرص وبعدين نكاسكيد للباقي. فقول لي ايه اللي بتفكر يعني what do you see؟ ايه اللي بص، اول حاجه انا عايز شخص يكون فشل قبل كده. ماشي. في مشروع بقى عملته في الكليه، في شركه حاجة عملتها، بس تيجي وتحكي لي تجربتك في الفشل. بس هنيجي نجرب الفشل مع بعض اول مره، ده بيبقى مخيف، مؤلم. تاني حاجه الريزيلينس، المرونه.
بدور دايما ان الشخص ده مش يبقى بيتصرف. لان احنا عمالين نطلع من مشاكل لبلاوي الكوارث اخر 5 سنين غير اللي قبلهم تماما. غير 5 دقايق. فالريزيلينس بالنسبه لي مهم. تالت حاجه يكون شخص حقيقي بيعرف يعين ناس. دي صعبه جدا جدا. دي يعني اللي قبلهم اخر واحده دي اصعب واحده. لسه هديك الرابعه والاخيره اصعب منهم. ان اقدر اشوف ان ده الشغف بتاع الشخص ده، ان انت مش بتعمل شركه عشان عايز تعمل شركه، انت بتعمل الشركه دي عشان انت هتموت وتعمل دي. لان الناس برضو ممكن تفكر اني اروح اعمل ستارت اب واطلع من كوربريت، انا بتعذب في كوربريت فاعمل ستارت اب، فيبقى الموضوع انت مع بدايه الستارت اب انت بتمدي تنازل بقى عن حياتك وعن صحابك وعن اهلك، وموضوع صعب، بيجي على صحتك، بيجي على نفسيتك، بيجي على امور كتير. فحقيقي ده بيجي على كفيتك، بيجي على كفيتك. فحقيقي انت لو ما عندكش شغف بالموضوع ده مش هتقدر تكمل. حلو الكفايه حبيبي، جميل عليك. المره الجايه هجيب لك لون تاني. معلش بس دي حكايه. هات لي حاجه لافندر طبعا. هجيب لك لافندر. ماشي. فاعتقد ده الكولكشن الاربعه اللي احب اشوفهم في انتربرنور. خلي بالك في كل ده ما قلتلكش الفكره، ما هي مش مهمه اصلا. ما هي مش مهمه، ما الناس مش فاهمه يعني. فانا بدور على الاربعه دول موجودين، نشوف بقى ان شاء الله. يعني انت مقتنع ان انا شغفي في الميديا؟ لا هو بس انا ما استثمرتش معاك بس عشان موضوع الميديا. يعني احنا كنا شايفين وانا وانت اتكلمنا في الموضوع ده ان اللي جاي كله خناقه ديستريبيوشن، توزيع. الله عليك. توزيع. لان انا بتشتم على القصه دي كل يوم. مفيش مشكله، خلينا لا خلينا نتشتم. بس هو اللي بيحصل دلوقتي، يعني انت نفسك كنت عامل شير من فتره لما الجماعه في اوبن اي اي اشتروا بودكاست. اتخضيت. 300 مليون دولار. احنا شويه يعني احنا استخدام الناس لجوجل. لا بودكاست صغنطوط يعني مش احنا اكبر منه. استخدام الناس لجوجل عمال يختلف ويقل. صح. والطريقه اللي انا بتعرف بيها على تولز جديده عشان استخدمها بتختلف. صح. الخناقه الجايه كلها مش هتبقى اني اعمل ساس ولا اني اعمل لا. خلاص الموضوع ده اولموست هيبقى ابسوليت. يعني الخناقه كلها في ان انت معاك الحل ده وانا كمان معايا وهي كمان معاها، واحنا الثلاثه بقى عايزين نوصل لليوزر. هنوصل له ازاي؟ حصل كوموديتايزيشن للمنتج، او يعني كله بقى شبه بعضه. يعني اوبن اي اي شبه جيميناي شبه ولو النهارده مش شبه بعض فاحنا رايحين يعني بالفروقات دي. ده هياخد مهندس من ده يعمل له دي. تمام يعني. فانا شايف ان الخناقه الجايه كلها في الديستريبيوشن، في التوزيع. في التوزيع 100%. والتوزيع باشكاله بالظبط. يعني المرئي والمسموع والمقروء اي ثينك يعني كله بقى ما اعرفش في ايه تاني يعني. لسه عاملين، انت عامل اكوزيشن الله ينور عليك في وايا. انت عارف ان انت الوحيد اللي ما عرضنيش؟ معقول؟ والله العظيم الوحيد. انا عندي ابراهيم المسيري الشيف اوف ستاف اللي معانا، والله العظيم كلمني قال لي نجاتي انت بتعمل ايه؟ قلت له ايه؟ قال لي لا اشرح لي بقى انت بتعمل. ده كان لسه بقاله شهر. قال لي مفيش اي منطق. بس خطير هو ابراهيم صراحه. لا استاذ طبعا. وشريف تعرف شريف طبعا دايركتور في فرص بنبعت له التحيه. ده اللي بيكهربني وبيكهربك وبيكهرب اي حد. بيبعت لي سكرين شوت بخاف منها اللي هي فيها رقم الحساب وبيحصل يعني. فقال لي برضه، قال لي بص انا باثق فيك بس ليه؟ بعدين بعت لي بعدها قال لي انا فهمت. فوايا بالنسبه لي كانت they mastered الفاينانشال كوميونيكيشن. كوتك محمد عياد مستشار وزير الاستثمار وصديقي. they mastered الفاينانشال كوميونيكيشن في اللغه الانجليزيه قبل العربيه. فالراجل النهارده اللي قاعد في واشنطن في دي سي بيبص في كده هيقرا مثلا، مع احترامي والله للجميع، بس هو مش فارق له خالص ان الفنان كذا سقط على الارض اثناء مروره من مش عارف ايه، او ان الفنانه كذا انظر اليها وهي. ما حدش فارق له الكلام ده خالص. اللي فارق له ايه؟ ان لاكي لمت فلوس، ان مجدي عمل شركه، ان انسي ساويرس اشترى بوجاتي، ان محمد فاروق دخل في البلو باري. صح.
ده اللي فارق له. طب هو بيفهم لغه ايه؟ انجليزي. خلينا بس ايه بلانت. فانا طول ما انا ما بقولش اخبار البيزنس بكونتنت كويس، بفيجوالز مظبوطه، باكريديتيشن جلوبال بالانجليزي، انا مش موجود. صح. فكتر خيرك انك وافقتني. لا كتر خيرك انت انك جبت الاوبورتونيتي دي. وعايز اقول ان لا هو طبعا في ثريد لو ما كانش واضح للسوق فهيوضح مع الوقت، ما بين البودكاست هنا، ما بين الكبسولة، ما بين وايا، ما بين كل حاجة، كل اللي جاي. لا حتى تكتفل في الاي اي طبعا. ما هو ده كوميونيكيشن طبعا وديستريبيوشن على الكاستمر سيرفيس، وبيبوش وبيبول على الاي اي في الكوميونيكيشن. فكل ده بيملى فراغ واحد. بس الناس مش شايفه. الناس فاكره ان نجاتي عايز يتمحلس لمجدي فدخل في شركته، وان نجاتي بيكره سين من الناس فما دخلش في شركته. انا لا بكره ولا بحب في البيزنس، انا بكره وبحب في المستوى الشخصي. والله يا نوجا في البيزنس انا بلا قلب. والله يا نوجا انا بشوف يعني. بشوف الناس بتعلق ساعات التعليقات دي، بفكر انه والله مش وحش. ليه بقى؟ لان في الغالب ده نوع من اليوزرز او المستخدمين او القراء مش العادي بتاع الانتربرينورشيب، مش العادي بتاع المال والاعمال. فهو لما بيجي يشوف ده بيستغرب ويبدا يسال الاسئله دي. مش بالضروره يوصل للاجابه الصح من اول كومنت او من التالي او لما يشوف الفيديو الاولاني او التاني، بس حتى لو ده هيعمل خناقه لا مش عن الفنانه بس عن هو انت ليه بتستثمر اصلا. هو ايه يعني؟ لسه كنت شايف الفيديو بتاع شعبان لما كان نازل حد معلق، معلش هو يقصد ايه استاذ محمد نجاتي لما بيقول صناديق استثمار؟ انا عجبني جدا السؤال. يعني في حد شاف الحلقه وعمل ده وبيطلع بقى اسئله وبيطلع نقط؟ كبسولة على فكره احنا عندنا 4 ابيسودز على صندوق الاستثمار. طب ما تدي الناس سريعا كده ايه صندوق الاستثمار ده؟ صندوق الاستثمار عباره عن وعاء او بوكس كده، علبه فيها ناس حاطه فلوس وشخص بيدورهم او تيم بيدورهم عشان يستثمرها لهم في حاجات طبقا للرولز بتاعتها، وبياخد فلوس قصاد اداره دي وبيكسب. لما هم بيكسبوا الطبيعي انه بياخد 2% في السنه و20% كاري اللي هي لما يكسبوا. ولو صندوق استثمار في صناديق استثمار بيبقى 1% و7% كاري اللي هو يكسب معاه. شرحت كويس؟ الله ينور عليك يا باشا. موجوده في الكبسوله والله. حلو. قايلها من 8 سنين. بس انا قصدي بقى الحاله دي بشكل عام جميله، تخلي الناس تسال والناس عايزه تعرف طيب خلينا نخش في الهرموز. يلا. انت اتكلمت قبل كده على تأثير الحروب والأزمات على البيزنس، وشفت لك كام بوست وانا عشان بتكلم معاك بصفة أسبوعية وساعات بتبقى يومية لما بتبقى فاضيلي، ان حبيبي حبيبي ان الحروب بتأثر. واظن ان احنا في فترة يعني مش لاقي لها شرح يليق مع كلمة المال الحلال، فهي فترة يعني. فازاي رائد الاعمال يقدر يحافظ على شركته ويستمر والهرموز مهرمز علينا؟ ده اصعب سؤال بقى طبعا في الحلقة دي. والله خلينا بس هنا نعرف ان في حاجة في الفاينانس او في الايكونومي في علم الفلوس يعني بتتكلم في ان في حاجة نظرية اسمها بلاك سوان، البجعة السوداء اللي هي بتبقى مش موجودة ابدا في الحقيقة. بيحصل ان انا عامل خطة وجميل ولامم فلوسي ومعايا فريقي وعامل منتج ورايح وجاي، وبعدين فجأة يحصل وباء عالمي. هعمله خطة ازاي ده؟ صح. اطلع منه يحصل ان كل اللوجيستكس والحاجات اللي بتروح من اليمين للشمال تقف والدنيا تقف هعمل له بلان ازاي ده؟ تطلع من ده تلاقي تضخم عالمي بيضرب في جميع الدول والاسواق انكلودينج اليابان نفسهم اللي ما كانش حصل عندهم الكلام ده من شوف من امتى. تطلع من ده الحرب الروسية الأوكرانية اللي جابت دول كتير قوي اكتافي يعني انكلودينج على فكرة أوروبا أطلال طبعا سعر الغاز وسعر حاجات كتير. احنا متأثرين جامد جدا طبعاً. جدا جدا أوروبا السفرنج يعني أكتر من الباقي كله يعني. مرورا بين يحصل في الشرق الأوسط حرب في غزة، مرورا دلوقتي بأن تقريبا كل الناس يعني احنا في حرب مع إيران وفي الخليج شغالة ايه
وباكستان وافغانستان ماسكين بعض في اخر الطابور بيضربوا مش بعض ورا. شايفينهم بقى احنا. مفيش بقى انت آه. دول بيضربوا بالصواريخ الباليستيه أيوة. هنا، فانت هتجيب دولت يعني. لما الموضوع ده هدي شويه قدروا بس يغطوا لبنان اللي هي كانت بتتضرب برضه. أيوة. بس محد، وفي ناس بقى بادئين ضاربين بعض هناك ما حدش مركز معاهم يعني. الحكايه ولا عايز كلها. حد يضرب حد دلوقتي بيضربه. فانا عايز اقول للناس حقيقي يعني أيوة. ان خد نفسك وخليك عارف ان الموضوع ده بس مش اكبر منك انت، ده اكبر من ناس كتير. ومهما عملنا وسوينا موضوع انك تعمل حسابك على البلاك سوانز ده تقريبا ضرب من المستحيل. وخلينا صراحة مع بعض ومع نفسنا ومع الناس اللي بتسمعنا ان والله ال5-6 سنين اللي عدوا دولت 5-6 سنين صعبين جدا جدا مقارنة. يعني لو بصينا بقى في الثمانينات التسعينات واول الالفينات ده كان بداية او يعني البيك بتاع العولمة، وان انا مصنعي عندك هنا وبقفل مش عارف ايه هنا وانت تستثمر هنا وده يجي من هنا ويروح هنا شكل العالم بيتغير. بس في عز برضو الازمات اللي في فرص. ايوه الازمات القويه قوي دي اللي بتشيك في جامد فرص خالص .ai. فرص .ai. يعني تعال نبص على مصر مثلا. فكره الصناعات المكمله دي في مصر، اني انتج حاجه عشان تخش في حاجه تعمل حاجه، ما كانش حد مهتم بيها قوي. بس بعد الازمه وبعد بقت مهمه قوي جدا. يعني انت عندك شرق القناه دلوقتي، شرق القناه كله بيتعامل فيه مصانع علشان تبقى بتخدم على مصانع تانية. ففي فرصه هنا. الأزمة اللي حصلت دلوقتي ما بين أوروبا وما بين أمريكا مخلية إن الاتحاد الأوروبي عايز يركز أكتر في إن يبقى فيه سموه ديجيتال فيرست أكت، إن عايزين يبدأ أكتر يبقى فيه شركات أوروبي هي اللي مسيطرة على التكنولوجيا، على الانفراستراكشر. ايوه خدت بالي من موضوع بقى AWS وجوجل، يعني الحاجات السيرفرات اللي هو بقى ليفل زيرو يعني اللي انت محتاجه كله أمريكاني. فبيفكروا دلوقتي طب ايه البديل الاوروبي؟ واتساب حتى يعني لسه بيتكلموا ان عايزين يفرضوا على واتساب مش عارف ايه ويعملوا فيه ايه ويعملوا فيه ايه ويشوفوا عندنا بديل. فرصه فظيعه يعني. انا مقتنع ان الري ارينجينج او اعاده رص الشطرنج في دايما وزير بيجري كده وفيل بيخش يمين وحصان بينط، فاهم؟ فده ريزاوي ان احنا نكبر كمصر. انا هتكلم هنا بوطنيه شديده يعني. يعني ليه ما نبقاش اكبر مصدر حاجه معينه للسوق الامريكي مثلا؟ ليه ما نبقاش اكبر مصدر حاجه معينه للسوق الهندي، الصيني، اوروبا، افريقيا؟ انا شايف ان احنا في مصر مش بنستغل بشكل افريقيا كافي. مهمه بس بشكل تاني. اتفاقيه الكوماسا اللي احنا خلي بالك انت في كميه حاجات خلصانه اوريدي وجاهزه، ما حدش بيعمل بيها حاجه قوي. يعني في شويه حاجات بس انت عندك القدره في مصر انك تنتج كميه حاجات مش محتاجه انوفيشن عالي اتليست في الاول، زي ما هتروح تنافس الاسواق اللي انت قلتها دي. انا مقتنع ان مصر عندنا مصيبه اسمها ليه لا. اوكي مش ليه يعني انت دايما بتدور على ليه ما اعملش ده، ما بتدورش على ليه اعمل ده. فمثلا تيجي تقول لاي حد اي فكره اي حاجه اي موضوع، هركب طياره واسافر، يا عم هروح اقدم في السفاره هيرفضوني، يا عم انا هقدم في المنحه دي هيقولي لا. يا عم ما تجرب، يا عم ما تجرب يا اخي، يعني انت اصلا يعني فاهم، جرب. خلينا نخش في الاسئله العامه كده، يلا. وهنكشك في مقابله الملك بس في النص كده، احطها لك كده ايه متغلفه كده. هل في قرار اخدته وكان صح اخلاقيا بس حسيته انه غلط تجاريا وعملت ايه؟ افتكر في فترة كان في أزمة شديدة 22 أو آخر 22، وكان تجاريا الحل الصح واضح وصريح، وإن احنا لازم نمشي عدد كبير جدا من الناس في كل الشركات. ويعني أنا رايح البورد ميتنج وأنا شايف إن لو أنا اللي في البورد في شركة تانية هيبقى هو يعني قرار واضح وصريح يعني. عملنا شقلباظات واكروبات وكل حاجه عشان نحاول نحافظ على الناس دي، لان هم دولت اللي كانوا دول اللي بنوا، هم دول. وبعدين انت برضو عشان تضحي بكل الناس دي تجاريا حتى عشان ترجع تجيبهم تاني او تجيب ناس زيهم او كان
كان قرار صعب، لان انت عارف بالذات في الشركات البابليك الجماعه في البورد وهكذا بيبقوا قاسيين قوي في حكمهم على الامور دي، لان دي فلوس بقى الشير هولدرز وبابليك وبتاع. بس الحمد لله يعني اقتنعوا، وخدنا فتره. في الفتره دي كان الشغل قل، فقدرنا نركز على ان احنا ناخد واحد من الانجنز اللي بنيناهم كان فيري هيفي يعني في التكنولوجيا بتاعته، ونبدا نمخمخ ونشوف هنعمل البي ايه. وطلع معانا منتج في الاخر كانفراستراكشر لاير يطلع لشركات جيمنج تانية يعني. لان ان احنا عاملين حاجه هي لوحدها تتباع، جيمنج تو جيمنج يعني. انا عايز اقولك ان النهارده ده بيجيب فلوس اكتر من كل الجيمز اللي عندنا. سبحان الله. فيعني حتى القرار لما ارجع ابص عليه النهارده هو كان تجاريا صح، بس طبعا وقتها كان الموضوع صعب. بس يعني دي واحده من المعارك اللي انا كنت سعيد جدا اني ايه كملت فيها للاخر. مين الشخص اللي اثر في مسيره مجدي شحاته المهنيه؟ لا ناس كتير، ما انا بقول لك بقى انا انتربرنور من وانا عيل صغير، ففي ناس كتير وفي مؤسسات وفي يعني الجهه اللي ادتني المنحه عشان اسافر واعمل الماجستير السويديش انستيتيوت، المعهد السويدي. واحده من الحاجات اللي على فكره اثرت فيا جدا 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 في كاريري وفي حياتي وفي شخصيتي كانت مبادره شبابيه عملناها في اسكندريه في 2010. كنا 20 شاب كده، عملنا مبادرة ان احنا نعلم شباب تاني سوفت سكيلز ونعمل مش عارف ايه وايه حاجات كتير، حاجات صغيرة الناس بتستقل بيها تفرق قوي. انا عايز اقول لك ان لحد النهاردة ستيب اب اللي هي المبادرة الشبابية دي دربت اكتر من 60,000 شخص. واو. وانا ليا الشرف يعني، دي واحدة من اجمل الحاجات اللي انا عملتها في حياتي لحد النهاردة، لان هي في اسكندرية، ولان هي عرفتني على ناس كتير جميلة، ولان هي ورتني ان وسط كل الناس اللي احنا كنا فيهم دولت كان في مثلا 100 شاب، اي 5 منهم يقدروا يعملوا اي حاجه اديهم اي مشروع اي فكره حقيقي. فلا يعني مش عايز اقول اسماء وانسى حد، انت حبيبي كل في كل. طب خلي بالك، طب احنا تعرفنا على بعض امتى وفين؟ فاكر 2013 يمكن 16 انا فاكر فين؟ طبعا في سفارة سويد صح؟ لا فين بقى؟ هقول لك فين. في رايزب. صح. على فكره بتكلم في القصه دي مع ناس كتير عشان اقول ليه اللي بيحصل في رايزب. احنا بعدها في سفارة سويد حصل. الله ينور عليك. في نفس الوقت ده بالظبط. ايوه صح. طبعا ليه اللي بيعملوا شرارة ده شيء يعني مهم جدا، واللي بيعملوا طارق القاضي تكني الناس دي يعني انا بالنسبه لي هم طبعا بتعمل حاجه صعبه قوي في حته صعبه قوي، بتاخد وقت. سلامي لاخويا وحبيبي عبد الحميد شراره واخويا وحبيبي وطارق القاضي طبعا والدلال لا وشهاب الدين. يعني الكلام ده مهم وجميل، لان حتى لو انت لسه ما عندكش ستارت اب ولسه ما عندكش، انت كفايه بس النتوركينج اللي بتعمله. احنا تعرفنا على بعض ان احنا قعدنا جنب بعض. تشتغل ايه؟ انا بشتغل في شركه اسمها كريم. تعرف كريم؟ قلت لك مش الكو فاوندر بتاعها سويدي؟ ده مشهور عندنا في السويد. طب وانت؟ ده انا لسه عامل شركه جيمنج. أيوة. بتعمل مش عارف ايه، بس قبلها كنت في ترو كولر وفضلنا على تواصل من ساعتها. وصلتني بترو كولر. وصلتك بترو كولر. أيوة. وعملنا معاهم بارتنرشيب كبيره قوي في كريم عشان الكولز بتاعه الكابتنز. ونيجي بعدها ب8 سنين نعمل انا وانت مع بعض فرص. ونفس اللي حصل مع أورور، وراحت عرفتني على ديفيد، وجينا بعدها ب7-8 سنين بتفضل نضيف لمده طويله. النضيف بيكمل معاك، انا مقتنع بكده والله. نظريه اريال دي. نظريه اريال. طب نزود على نظريه اريال برضو ان النتوركينج يا جماعه مهم، وانك تروح تحضر ايفنتات وتتعرف على الناس. مهم قوي. وانت غاسل هدومك بالاريال ده برضو مهم. او مش غاسل بس فعلا روحوا يا جماعه وتعرفوا على بعض. احنا النهارده طلبه، بكره بقى هنبقى بنعمل ايه. خلي بالك الايفنتس دي يمكن 90 أو 95% من أي رزق ربنا بعتهولي كان سبب من أسبابه إيفنت في حتة ما، أي حتة يعني، أي مكان معرفش يعني، مش عارف ليه، بس دي حقيقة. انت وحش نتوركينج برضو. انا جيت يعني احنا غلابة. لا حقيقي يعني. أنا السنة بنزيني خلص، كبرت. يعني تخلص الحرب بس ونشحن ونطلع إن شاء الله. طيب لو مجدي شحاتة النهاردة قابل مجدي شحاتة في بدايته هيقول له إيه؟ هقول له ما تقلقش، واحدة واحدة كله هيحصل. وهتكلم مع نفسي في فكرة الفاليو، ان ما تدورش على الفلوس،
يعني أنا لو كنت بشتغل بطريقة كنت مصعب الموضوع على نفسي جدا. يعني قبل ما اكمل 30 سنة لازم يبقى معايا، ابقى مليونير، لازم يبقى معايا $1,000,000. طب ايه ليه يعني؟ ليه هو الرقم وبس؟ هو بقى ده اللي جه في دماغي وده اللي عملته. طحنت نفسي جدا عشان اعمل الموضوع دوت بس في خلال الرحلة دي اللي اكتشفته انه ما تركزش على الارقام خالص. ركز انك تكريت فاليو، ركز انك تعمل حاجة. يا رب تكون فاتح كشك زي اللي عامله انت مع رضا ومش عايز ادخلك في القبضة حاجه كده، صعبه. لحد ما تعمل لافابل. كفايه رضا. كفايه رضا ودخلني انا في القبضة وبلاش هو. في النهاية انت بتحاول تقنع شخص انه يفتح محفظته ويطلع لك 10 جنيه. لو قدرت تعمل الشيء، المنتج، السيرفيس، الوات ايفر، اللي تقنع بيها الشخص ده انه يفتح المحفظة ويطلع لك فلوس، الفلوس هتيجي. صح. فما تروحش تركز في الرقم، روح ركز في الفاليو كرييشن نفسه. صح. اعتقد دي كانت هتبقى نصيحة فارقة جدا لو كان حد جه ادهاني كده في اول عشريناتي وقال لي خليك في الفاليو وسيبك من الفلوس دلوقتي. هسألك سؤال في الأسئلة العامة، هسألك سؤال صعب قوي بعدين نطخطخ. يلا بينا. لو لا قدر الله خسرت كل حاجة، ايه أول حاجة هتعملها أول ما تخرج من الباب هنا؟ خسرت كل حاجة؟ طالع سلبوتة كده. يعني كل حاجة دي يعني خسرت نفسي، خسرت خسرت أهلي، فلوسك خسرت كلها. صحابي يعني فلوس. معاك البلوفر ده بس كده، ومعايا حمادة، ومعاكش السانتوس ومعاك حمادة ملك اللينكات. خلاص معيش السانتوس ومعيش معاكش السانتوس ولا الووب ولا أي حاجة. هشتغل سيلز. الله. هشتغل سيلز. أنا بشوف إنك عشان تبقى سيلز شاطر محتاج تبقى دايما صريح، محتاج تكون فاهم يعني إيه وين وين سيتويشن، ومحتاج تكون بتعرف تحكي حكاوي. صح. وأنا مش بطال في التلاتة. ما شاء الله يعني. فأنا لو هرجع أشتغل حاجة ومعيش خالص، أنا هبدأ بإني أكون سيلز. بتشوف كلمة المال الحلال دي إزاي؟ بفكرك كده ماكرو من فوق. والله ماكرو من فوق هقول لك ان تخيل دايما ان whatever اللي انت بتعمله ده هينزل في بريس ريليس، هينزل في خبر، اللي انت بتعمله لوحدك whatever بقى هو ايه. اسود. صعب. فهل انت هل انت عندك استعداد ان الصفقة بقى اللي whatever هي ايه اللي حصلت دي $5,000 $5,000,000 تبقى نازلة في الجورنال وانت ما عندكش مشكلة؟ لو الإجابة اتكل على الله. لو حسيت اللي انت بتعمله ده ما ينفعش يبقى خبر في الجورنال، اعتقد محتاج تسأل نفسك هنا شوية أسئلة. ده وصف شرس قوي. ده احنا بنقعد نراجع في البي ار. ما هي كده يعني. انت في النهاية انت كانتربرنور، سيريال انتربرنور، انجل انفستر، واتيفر بتعمل ايه، انت في النهاية سمعة. انا عشان اجي احط ايدي في ايدك ونعمل كذا او حد تاني لا مجدي كويس، لا نجاتي ممتاز، لا مش عارف ايه، انت كل اللي محتاجه في السايكل دي انك تكعبل مرة. صح. والموضوع من هنا بياخد وش تاني خالص. طبعا مش تكعبل انك تفشل، عادي، بالعكس. انا اغلب الحاجات اللي عملتها في حياتي فشلت، اغلب اللي عملته فشل. يعني هو الموضوع مش كله نجاح، بس طبعا في برنامج هنتكلم عن النجاح، بس لا، اغلب اللي بعمله بيفشل طبعا. بس انك تعمل حاجة غلط بيزنس، يعني عن عمد تخسر ناس فلوس، عن عمد تعمل مش عارف ايه، يحصل ايه، انت بتضرب نفسك برصاص. يعني زي ما الامريكان بيقولوا shoot your own foot يعني. طيب نطخطخ بقى شوية. يلا بينا. بناء شركة من الصفر بتمويل ذاتي والحصول على تمويل من أول يوم. بناء شركة من الصفر وتمويل ذاتي. تكون رئيس تنفيذي شركة ضخمة ولا انجل انفستر ل10 ستارت ابس؟ انت هتحط اي حاجة جنب اكون رئيس تنفيذي لشركة ضخمة، هختار الحاجات التانية بس كده. انا مش هبقى ابدا رئيس تنفيذي لشركة زي حالة سبورة و5 تنفور. لا شكرا. مش هقدر 1000 و1500 يعني صحابي اللي عملوا الموضوع ده يعني ما بعرفش اعمله، مستحيل. مش ليا. حلو اللي بيعملوا، برافو عليهم وشاطرين، بس مش لينا يعني. انا بتخض لما اروح شركاتنا اللي كبرت دلوقتي، اداره ناس موهوبين عندهم شخصيه سيئه ولا ناس اقل موهبه شخصيه ممتازه؟ انا حماده قال لي ما جاوبش لو السؤال ده اتسال. انت بتساله في حلقات كتير، وحماده قال لي رايك مش هيعجب نجاتي، فما لا قول مش مشكله. والله انا شايف ان هو على حسب الشغلانه. يعني لو انت هتشتغل شغلانه فيها تعامل مع الجمهور اكتر وتعامل مع الناس اكتر وهكذا، لا مش هينفع تبقى زي
يعني تخش تلطش الناس كده في المكتب يعني مش عارف، اكيد هنا هيبقى في تركيز على ان نفسيتك تبقى اهدى. بس انت بتقولي حد موهوب، يعني ما بتقوليش حد شاطر، انت تطرح السؤال بتقولي تالنتد يعني، وده صعب قوي تلاقيه. صح. فاحنا كان عندنا ناس وما زال عندنا ناس في الشركات كتير من اللي انا انفولد فيها مجانين والله العظيم، يعني هو ملوش تفسير تاني انك تقول غير ان الشخص ده لاسع تماما بس موهوب. احنا بنأدبت السيستم عليه مش العكس. انا عندي واحد كده. ف يعني برضو لا بصراحة أنا أشتغل مع موهوبين. أنا ما عنديش قوي الفكرة بتاعت إن أنت لازم تعين حد يبقى شبهك ويبقى صاحبك مش وتنزل الكلام ده. معاه، وأنا مش هناسبك، مش لا. هديك أختي يعني. لا. فأنت أنت راجل شاطر انت في حتى الحاجة اختك بتديها الفلانية. لواحد مش شبهك. فلا هختار بصراحة موهوبين عايزين يروحوا المستشفى. طيب السعي للتوسع السريع مع احتمال مواجهة صعوبات في النمو ولا الحفاظ على معدل نمو مستقر؟ ربنا يخلي لنا وي وورك واللي عملوه في السوق العالمي. اعتقد من بعد ده احنا شدينا خط كلنا واتفقنا ان لا، الموضوع محتاج شويه هدوء واستقرار كده في النمو. محتاج شريف كتير. محتاج شريف. محتاجين شريف في كل حته. هو لولا شريف على فكرة كانت الشركة دي ماتت من زماننا في 4-5 سنين. ربنا يخلينا شريف. طيب بس باستثناء قطاعات محدده، يعني لو كان زمان ده الرول خد فلوس واحرق واعمل واطلع، لا دلوقتي بقت قطاعات محدده جدا اللي بقت الاستثناء. ليه؟ القاعده ان لا هتنمو بشكل منطقي ولازم تجيلنا عندك بلان انت هتبريك ايفن امتى وازاي طيب التعاون مع منافس تحقيق منفعه متبادله ولا السعي اللي نطلع بالبيك اب على اللامبورجيني نفرمها عشان هي سريعه زي الست اللي طلعت على اللامبورجيني امبارح؟ شفت الفيديو ده؟ اللي كانت لابسه كانت عربيه فورد عملاقه كده. طلعت على اللامبورجيني مش شفته ما شفتهاش. بص، انا بعد عشتي في السويد 12 سنه اقدر اقولك ان وجهه نظري عن ازاي نتعاون مع بعض اتغيرت كليا. يا بنتو بتسيبوا الباب مفتوح بالليل حقيقي. بص مفيش مجال، يعني لان البلد صغيره ولانك من الاول عارف ان كده السوق صغير والناس غنيه، خلينا صغير والناس غنيه ومتعلمه بس انت لازم تتوسع. انت بتبدا من البدايه فاهم اني مفيش حاجه اسمها انا عايز استحوذ على السوق السويدي ده، ما هو ده قد شبرا اصلا. فانت هتستحوذ على ايه؟ بالتارجت بره زي البحرين كده. وعشان تتارجت، الله ينور عليك، وعشان اتارجت بره انا لازم اتعاون. فبقينا انا وانت بنشوف مع بعض هنعمل ايه عشان نتوسع. فلا بصراحه ام اول ان للتعاون، ودايما بشوف ان التورته كبيره، مش لازم نيجي نتخانق مع بعض على 3% دول. الوين وين سيتويشن يا جماعه، اكبر انت واكبر معاك واكبر انا وتكبر معايا، يعني بتمشي. هي لازم تمشي كده، كلنا لازم ناكل في الاخر. الاستثمار في تكنولوجيا جديده بنتائج غير مؤكده ولا اعتماد على نوازع اعمال تقليديه؟ لا، اعمال تقليديه هتموت بقى قبل اخر السنه، بس طبعا مش هينفع كل شويه تنسف حمامك القديم وتبدا في تكنولوجيا جديده، مش هيكمل برضه. فانا بشوف انك يعني لو ما كانش بيحصل وده كان هيبقى غلط، النهارده بقى ماست ان انت كسي او شركه او حد بيدير اي شركه انك تخصص بادجت للار ان دي، للريسيرش اند ديفلوبمنت، ان يجرب حاجات، وتبقى عارف وانت بتدي التيم بتاعك الوقت والبادجت ان هي في الغالب مش هتشتغل. ليه؟ ما انا بجرب حاجه جديده. لو طول الوقت عليا كرباج ان انا اجرب واشتغل، انا مش هعرف. جوجل مبنيه كده، لازم ندي مساحات للناس تفشل صح عشان يطلع حاجه، عشان يطلع جيميناي يعني. بالظبط. طب قياده فريق صغير ومترابط ولا اداره منظومه كبيره مكعبله؟ صغير ومترابط. شغل 100 ساعه في الاسبوع عشان توصل لاكزت بسرعه ولا دبرياج مع بنزين وتوازن بين الحياه والشغل ونمو هادي؟ ردي على السؤال ده النهارده غير كان هيبقى من 15 سنه. فالنهارده شايف ان التوازن في منتهى الاهميه، وانا لما بعمل حاجه وبعمل اي حاجه لا بفكر وبركز في موضوع التوازن ده جدا. بس انا مش عايز انصح الناس ان وانت كمان الورك لايف بالانس بتاعك وكل 3 شهور تاخد اجازه واعمل، لان انا من اواخر التين ييرز بتاعي من وانا 18 19 لحد اول الثلاثينات انا بشتغل بس. طب ما انا لسه بشتغل بس واكبر منك، بس انت بتلومني على ده يعني. انا بلومك،
ده غلط. صح، انت صح، ده غلط. انت صح. والنصيحه دي كانت اتقدمت لي من واحد سيريال انتربرنور سويدي. لا انت صح. ما شاء الله يعني مالتي ملياردير يعني. وكان بيكلمني ان انت لازم تعمل اصعب شيء، واللي هو انك تاخد اجازه 6 اسابيع. الموضوع ده اخد مني وقت كتير قوي عشان اعرف احققه. انت عارف انه خدت اجازه 6 اسابيع يحصل ايه؟ هتبقى انسان تاني واهدى، تبقى إنسان وهترجع لنا آلي. بافكار صعب بس مهم. طيب خليني العب معاك لعبه كده وبعدين تنصح الشباب الصغير. يلا. اختار من حبايبنا بتوع بريدفست. انا كل مره اوقع القهوه. اوعى. اختار بقى حاجتين كده ولا 3 خدهم معاك واديني واحده. واديك واحده كمان. احنا عدلنا على اللعبه دلوقتي عشان عايز ممكن ترفع المايك لو مضايقك وتنزله تاني عادي. خلينا نشوف. بريدفست. يا نهار ابيض، ايه كل ده؟ عيش يا باشا، ما هم بريدفست دافعين بقى. ده طب انا هاخد ليو للتيم. خد يا باشا، ما انت دافع بقى. هاخد الكاندي دي. الف مبروك، شكلها جميل جدا. والويفر رولز ده بيفكرني ببتاع كنا بناكله في التسعينات. ايوه 5 و5. ايوه، فهاخده ده هجيب لحماده فشار. حماده فشار صح، برضه يحب الفشار. حماده يحب الفشار. اسكندرانيه بيحبوا الفشار والايس كريم طبعا، وبنقول ايوه بتاع. هتديني ايه؟ انا هديك الشوكولاته دي، انا بحبها سيجنتش بجد او مصحف. طب خد، بحبها قوي. ده في منها تاني. طب هاخد واحده انا كمان، ممكن بقى اخد اكتر من يا باشا. خد كل حاجه. سيب خد اللي انت عايزه. جميله والله الشوكولاته. ربنا يحفظك. شاكرين يا بريدفست. مجدي، انا عايزك تنصح صغار رواد الاعمال هنا كده. اوكي. بنصيحه، وعايزك تقول لهم ايه اللي خلاك تقابل الملك بتاع السويد وقابلته ليه، وده حصل ازاي برضو في وسط النصيحه كده. يعني حطها كده، لفها. حاضر. هنا بس عشان في الكاميرا دي. والله انا اول ما رحت السويد، يعني كنت مسافر عشان الماجستير. كانوا عاملين لنا في الجامعه كده زي اونبوردنج، يعني تيجي يفهمك الحكايه بتمشي ازاي ويعلمك شويه سويدي بسيط. فانا فاكر كانوا بيورونا يعني تتكلم مع حد تستخدم مش عارف كلمات ايه، فيرب ايه، باستثناء لو قابلت الملك ها كده ما حدش يعني هيقابل الملك، فتمام. وعلقت معايا دي. فاصفور تقريبا بعدها ب10 سنين يعني جلالة الملك دايما كل سنة بيعمل حفلة مخصوص للانتربرنورز او رواد الاعمال السويديين اللي يكونوا اتولدوا خارج السويد. لازم طبعا تكون عملت حاجة يعني اسهام كبير للمجتمع او للاقتصاد وهكذا. فمش قادر اقول لك بقى كمية الفخر اللي انا كنت داخل بيه وانا معزوم بقى في القصر، واني الملك بيقول لنا انا بشكركم جدا على المجهودات اللي انتوا بتعملوها، من غيركم السويد ما كانتش هتبقى وفلاش باكس بقى. انا كل حياتي بتعدي قدامي، كل مدرسين اللي يقول لك بقى ادي دقني لو فلحت، وكل الايام اللي بتاعت الغربة اللي كانت صعبة قوي كل ده فجأة بقى بيميك سنس. لا دي اعتقد يعني زي ما الاي بي او كان مهم جدا في الكارير، اللحظة دي بالنسبة لي كانت equally important او if not more، بمنتهى الامانة. وده ايه اللسن منه انك ما تركز على اللقطة الاخيرة. حقيقي والله الجيرني نفسها او رحلتك نفسها في منتهى الاهمية. خلي عندك مرونة عالية، خليك عارف ان الخبطات جاية بس هنتعامل معها ازاي. والجديد اللي عند رواد الاعمال بتوع النهارده غيرنا، يعني زي ما بقولك انا اتعلمت على ICQ. هم اقوى بكتير واشرس واشطر بكتير واذكى ومور اكسبوزد. والتولز اللي موجوده دلوقتي، يعني ما هو انا ازاي قادر ابقى CEO فان روك وCEO صودر هاب وفي البورد ممبر مش AI بمنتهى الامانه. الشغل اللي انا بطلعه النهارده في يوم كان بياخد مني 3-4 ايام من 2-3 بس. فالناس دي بقى اللي بتبدأ النهاردة، هو بيبدأ والحكاية في حتة تانية. يعني زي ما أنا كنت بادئ بعمل مواقع بنكتب الكود سطر، النهاردة احنا رجعنا تاني للسطور، بس بتقول له اعمله لي شكله كذا. البرومبت التولز اتغيرت، الفيلد اتغير. استغل الكلام ده كله، خلي عندك مرونة، وربنا يوفقنا كلنا ويرزقنا المال الحلال يا رب.
ودي كانت حلقة مميزة جدا مع شريكي وصاحبي وحبيبي مجدي شحاتة. وفي أغنية أنا بغنيها له بس مش هعرف أغنيها ارجوك بلاش. مش هغنيها. فاحنا كنا مبسوطين جدا ان احنا كنا معاكم النهارده، ودي حلقة من برنامج المال الحلال. تحياتي محمد أبو النجا نجاتي.